أصبح الصبح وها نحن مع النور التقينا، التقى جيل البطولات بجيل التضحيات، التقى جيل البطولات بجيل التضحيات، التقى كل شهيد قهر الظلم ومات بشهيد لم يزل يبذر في الأرض بذور الذكريات. أبدا ما هنت يا سوداننا يوما علينا، الذي أصبح شمسا في يدينا وغناء عاطرا تعدو به الريح، فتختال الهوى يا بلادي كل قلب يا بلادي، كل قلب يا بلادي، كل قلب يا. أصبح الصبح بلا السن بلا السجن ولا السجان بان، أصبح الصبح بلا السن بلا السجن ولا السجان بان. السلام عليكم يا مشاهدين صوت الشعب. ان شاء الله جود مورنينج، ان شاء الله الصوت كويس يا جماعه. كده وروني له الصوت كويس. شكرا لك، شكرا ابراهيم تبين، شكرا لك. اوكي يا لادو، شكرا جزيلا. ثانك يو سو ماتش يا اوجيت. السلام عليكم. ثانك يو فيليب، شكرا جزيلا. جود مورنينج. خلينا نسلم عليكم كلكم، نقول لكم صباح الخير، وكذلك مساء النور لكل واحد من الناس المشاهدين.
يا ريت تعملوا شير لللايف فيديو، اعملوا شير لللايف فيديو. انا طبعا شكرا رجينا، يا شكرا جزيلا، ثانك يو فيري ماتش. يا انا داير الناس تعمل شير لللايف. طبعا انا اول امبارح قبل يومين انا كنت اتحدثت عن الكيس بتاع على النيل يوم الثلاثاء، يوم الاربعاء صباح. يا امبارح كان الخميس، كان يوم الاربعاء صباح، واتحدثت عن الازمه الدائره الان في ولايه على النيل، وكذلك ولايه جنجولي. ولانه كان عندي مشكله في الشبكه، انا ما قدرت اتواصل، ولكن للضروره بتاع للضروره بتاعت الحدث نفسها والقضيه، وفي نفس الوقت نحن بننتمي لنفس الولايه والاستقرار بتاعت الولايه مهم. انا جيت الصباح ده عشان نحاول نطلع على بعض الحاجات، وانا بدي فرصه لكم نفر كده، لانه بكون قاعد هنا زي ساعتين ونص، ممكن يكون فرصه لاي زول داير يتداخل، انا اقوم اديك فرصه. واحد. ثانيا في حاجات انا داير نناقشهم، وبرضه في قضايا انا بقوم برد عليهم. في بعض الحاجات انا لازم ارد عليهم نعمل كلاريفيكيشن للناس. لكن انا داير نثبت لكل شعب بتاع جنوب السودان وكل شعب بتاع ولايه على النيل. انا في حاجات داير نثبتهم. انا عارف المسوى بتاعت القبليه والكراهيه الماشي، والبقى السلوك لبعض الناس، يعني بقى السلوك انه يعني انت ما في حاجه في المستوى بتاع تفكيرك، او ما في حاجه في بالك، او ما في حاجه انت بتفكر فوقه الا قبيلتك وعشيرتك وكده. ده بقى سلوك، بقى بيهيفير لبعض الناس، وبقى السلوك لعدد كبير جدا من الابناء بتاع جنوب السودان. وكان نتيجه طبيعيه. انا بالنسبه لي انا قاعد افتكر انه ده نتيجه طبيعيه، نتيجه لنظام القبلي الموجود في جنوب السودان، والقاعد يمارس القبليه وقاعد يشجع القبليه. من الطبيعي جدا يكون عنده مؤيدين، وهؤلاء المؤيدين يكونوا مدعومين من النظام يدعمهم انه يخلقوا عدم الاستقرار في كل المدن بتاع جنوب السودان وفي كل الولايات بتاع جنوب السودان، ويدمروا النسيج الاجتماعي الاوردي البنت عبر السنين والسنين، نتيجه انه النظام ده يستمر. النظام بتاع جوبا بتاع سلفاكير ما عنده حاجه، ما عنده خيار بتاع انه يقدر يستمر في الحكم في جنوب السودان، ويقدر يستمر في انه يسيطر على الواقع السياسي في جنوب السودان الا عن طريقه خلق عدم الاستقرار في كل المدن بتاع جنوب السودان. في حاجات انا داير اوضحها للناس. اي نعم، انا بدي اثبت للناس. في ناس بيختلفوا معي، يس. في ناس ايجي قاعد يقولوا والله يا اخي بيجوا في المنبر عشان يشتموا، اوكي ذات از فاين برضه. لكن انا داير ناكد للناس انه وي ار هير تو اجري اند ديساجري. انا هنا لكي نتفق ولا نتفق. الحاجه الثانيه، انا هنا كشعب بتاع جنوب السودان فيها نقطه مهمه جدا نقدر نثبت لكم. النقطه ده لازم انا نثبت لكم للناس اللي قاعدين في اللايف فيديو. القبائل الموجود في جنوب السودان ال 64 قبيله، ال 64 قبيله بلاس القبائل الثانيه الموجوده الاسامي وما مذكوره والما اتذكرت في الوثائق بتاعت يعني الوثائق الرسميه للدوله، لانه اوريدي هنا ذاتنا ما اخذنا فرصه عشان حاجات كثير الناس توضحها وتعمل تعداد سكاني حقيقي، تعداد سكاني حقيقي في ظل استقرار دوله مستقله امنيا وسياسيا، وبعد ذلك نقدر نعرف العدد بتاع القبائل بتاعنا الموجوده في بلد كم وفقا للاستبيان. الناس بعد ذلك بتوزعها للناس، والناس اللي بيمشوا للمناطق لنفس الاستبيان. كويس. لكن let us agree نتفق على ال 64 قبيله بلس القبائل الموجوده في جنوب السودان. انا داير اقول لكم حاجه واحد للشعب بتاع جنوب السودان، وكلام ده هنا لازم نثبته، انه ما في
قبيله هيقدر يشيل قبيله تاني من محل بتاعه في جنوب السودان. whatever you have or whatever you are supporting, you will not take any قبيله في المكان بتاعه في جنوب السودان للمحل تاني. ال 64 قبيله. And when we come to Upper Nile State, الأبر نايل ستيت هنا نظل في ولاية على النيل كلنا السبع قبائل الموجودة، 7 قبائل بلاس الموجودة في على النيل. nobody يعني مثلا for example شلوك ما بكون عندهم ability أو قدرة عشان يشيلوا قبائل، عشان يشيلوا مثلا دينغ بتاعت نوك لو على ياك في تجاه ودينغ بتاعت ناس دينجول. they will not have that ability عشان يقدر يشيلوا مثلا دينغ نوك يشيلوا برا من Upper Nile State ومن منطقة totally to wipe them out. they will not do that كويس. ولا قبيلة بتاعت نوير في على النيل هيكون عنده ability انه مثلا يشيل القبائل بتاعت كوما وقبائل بتاعت المعبان القريبين مع المناطق بتاعت مايوت يشيلهم برا. they will not have that ability. ما في زول يقدر، ولا في زول عنده حق يشيل قبيله بتاعت انواك يشيلهم برا من على النيل. ما في. أنا هناك القبائل الموجوده في على النيل السبعه، أنا هنا نكونوا قاعدين في دسيم المناطق، والقبائل دي هتكون في الارض الموجوده في على النيل، هتكون موجوده في الارض موجود في على النيل. والزول اللي ما بيجي بالكلام ده انت فكر في كلامي ده كويس، او من هسه start prepare yourself to get out from that area, to prepare yourself. جاهز نفسك so you will get out from that place. لانه انا داير قاعد اكل للناس القبائل الموجوده في على النيل السبعه، ولا ابي لنا الموجود في الرنج في قبيله يقدر يشيلوا برا، ولا شلوك ولا ده. القبائل بتاعت على النيل وين هنا قمنا لقينا القبائل ده للسبب بتاع الهجرات they move وجو في المنطقه اللي قاعدين فوق هسه. معناه على النيل ده هيكون قاعد ارض ولايه على النيل هيكون قاعد ارض لقبائل السبعه بلاس، ولا في قبيله ممكن يحدد قبيله. ما في قبيله يحدد قبيله، لانه اذا اننا افترضنا بفرضيه بتاعت انه القبيله ممكن يحدد قبيله، ده بيتم في ذي القياب بتاع الدوله. بعد ذلك هنا بنرجع للدول البدائيه اللي فيها صراعات قبليه، اللي بتقول فيها صراع قبلي. طيب انا داير ناكد للناس، وناس كثير ما عارفينه، ونتيجه للتغبيش بتاعت حقائق والتغبيش بتاعت الوعي الماشي في جنوب السودان وغياب ملامح واضحه بتاعت الدوله. الناس اللي انتم جنوبين الناس لازم يعرفوا كويس، واللي بخلينا هنا نجي هنا نتكلم. مشكلتنا الاساسيه هو في غياب ملامح وغياب خطه واضحه بتاعت الدوله. ما عندنا دوله. المشكله الموجود في على النيل الان ده مشكله بتاعت غياب دوله، مشكله بتاعت ما عندنا دوله. الدوله بمعنى كلمه بتاعت الدوله، مش الدوله بالرئيس ميليشي ودوله ميليشيات، والدوله قاعده تدار عن طريق قبائل وميليشيات قبليه. ريد ارمي ما اعرف، ريد وايت ارمي، دود كوبين ما اعرف، جول وين، مصيبه زمان. ده دوله، ده الدوله الموجود الان في جنوب السودان. مشكله بتاعنا الاساسيه، المشكله الاساسيه في جنوب السودان هي مشكله بتاعت غياب دوله. غياب دوله اللي بتفرض القانون. دوله عندها مؤسسات واضحه، وهذه المؤسسات عندها خطط واضحه، وهذه المؤسسات بالاضافه للدوله بتطبق القانون وبتطبق العداله الاجتماعيه بين المكونات الموجوده في الدوله بتاعت جنوب السودان. This is the problem of South Sudan. ده مشكله بتاعت جنوب السودان. كويس؟ This is the problem of South Sudan. المشكله بتاعنا في الجنوب الان هو مشكله بتاعت غياب دوله بتاعت قانون، غياب رئيس بيتسم بالروح بتاعت الوطنيه والروح بتاعت القوميه. مشكلتنا في غياب رئيس اللي هو بينظر لكل القبائل ال 64 انه ده كلهم قبائل متساويين مثل اسنان المشط. لكن مشكلتنا هنا الرئيس اللي بينظر انه هو يعني قبيله بتاعه لازم يقدم له حمايه للمصالح للقبيله بتاعه. ده الرئيس اللي عندنا في جنوب السودان. And this is whereby he is a problem in the country. ده المشكله الموجوده الان في جنوب السودان. لو عندنا فعلا في جنوب السودان عندنا دوله وعندنا مؤسسات بتاع الدوله موجوده في جنوب السودان، يا اخواننا انا داير اقول عليكم كلام. What going in Upper Nile ده الموجود، حتى النزاع البدأ في عمل أكال البدأ في Upper Nile في 2009، ده قضية أنا قاعد أقوله دائما للناس إنه ده قضية مصطنعة، قضية استنعتها بعض القبليين وبعض العناصر الموجودة في النظام اللي قاعد ترى إنه بخطة استراتيجية عشان النظام ده يستمر.
وقبل مناسبه كلام من 2005. من 2005 القيادات الثانيه دي ما ركزت له. القيادات الثانيه ناس القيادات الثانيه في الدوله كلها من القبائل بتاع جنوب السودان ما ركزت للخطه بتاعت سلفاكير. وانا بيجي برد على بعض الناس لانه في ناس قاعد يقول لي يا ادوارد انت ليه ما قاعد تقدم نقد لباغانا مو لانه شلكاوي، وانت ليه ما قاعد تقدم نقد لاماكول، وانت ليه ما قاعد تقدم نقد له يا دنجاجا. انا ده كله برد عليه في الشو بتاع الليله. ده كله انا برد عليه عشان اوريكم العقليه الترايبال مايند سيت. الحكومه قدر يكرزوا في بعض الناس اللي بيفتكروا نفسهم مثقفين. كرس فيهم التفكير ده والنفسيه ده. اللي بشوف انه ادوار لما نيجي قاعد يتكلم هنا ليه يا ادوار انت ما قاعد تتكلم عن اولاد بتاع قيادات بتاع شلو. انا بيجي برد للكلام ده. لكن اللي حصل في ملكال هي بدت وسط شغل بتاع السياسيين. يعني لو بقى في وصف صحيح لكله ده صراع على السلطه والسيطره. صراع بتاع السلطه والسيطره وهيمنه، انك انت تسيطر وتهيمن كويس وتعمل عمليه، تمارس عمليه بتاع الاخصاء. عمليه بتاع الاخصاء. طيب انا كده خلينا اسالكم سؤال. زول ممكن يسالني سؤال بسيط. زول ممكن يسال سؤال بسيط من بعض الادعاءات بتاع الناس المشاكل الحاصل في على النيل الان. والله يا جماعه عندنا مشكله بتاع تاميش. هنا مشكله بتاع تاميش موجود في ولايه ونينا مهمشين. السؤال اللي هنا دايرين نطرحه لنفسنا، من يهامش من قاعد يهامش من؟ القاعد يمارس التاميش ده منو؟ يعني الليله ده انت قاعد تتكلم انه انا مهمشني. انا طيب نسال سؤال، القاعد من يهامش من؟ انت قاعد تعمش منو؟ القاعد يهامش منو؟ القاعد يمارس العمليه بتاع التاميش ده منو؟ كويس؟ ده منو؟ واحد. نمرة اثنين، في حاجه ثانيه لازم الجنوبيين يعرفوا في بعضهم، انه من 89 لما النظام او نرجع ورا، نرجع من 1956 الحكومات اللي كانت موجوده في السودان ما كان عندها خطه بتاع التنميه في جنوب السودان. وده مشكله بتاعتنا اللي خلى الجنوبيين يتمرروا في 55، اللي خلانا نتمرد في 55 وخلى الجنوبيين يتمرروا في 83. ده مشكله بتاع التنميه. ده مشكله بتاع التنميه. ليه؟ لانه الحكومات الوطنيه اللي كانت موجوده جات في المركز في السودان من اول حكومه وطنيه في التاريخ بتاع السودان ما كان عندها خطه بتاعت انه يصل عمليه بتاع التنميه في جنوب السودان. ما كان عندها خطه بتاعت ان التعليم كخيار الوحيد للمعالجه وللتطوير. ما كان عندها خطه ده، ان لازم هي تاسس للمدارس في جنوب السودان في كل المناطق بتاعت جنوب السودان، على الاساس التعليم دي يصل لكل المناطق ويصل لكل القبائل. لانه الهميه ما بنقدر نحارب الاميه والتخلف الا عن طريق بتاع التعليم، عن طريق بتاع التعليم والتقديم بتاع خدمات، تقديم خدمات الاساسيه، تقدم مستشفيات، تقدم مدارس كويس، وتقدم والمؤسسات الضروريه في الدوله. دي ما مشكله اننا كجنوب السودان بنجي نحاسب ونفسنا. مثلا كان خلينا ناخذ نموذج بتاع على النيل. let us take نموذج بتاع على النيل. we will not take نموذج بتاع على النيل. انه مثلا هنا بنعاقب قبيله بتاع نوير. لو في قبيله اكثر قبيله حكم في ولايه بتاع على النيل ده كانوا نوير. انا will not say انه والله يا اخي هنا بنحاكمهم، لانه يا جماعه الحكام الجو في ولايه ما كان بيقدموا خدمات. ليه؟ لانه الحكام الجو امسكوا كلامي ده كويس. and let us be honest يا جنوبين. let us be honest and the people of Upper Nile State. let us be honest with ourselves. خلونا نكون ناس عاملين منطقين في نفسنا. ليه؟ لانه الحكام اللي جا في على النيل بعد 83 ديل كان بيجيبوا نظام بتاع المؤتمر الوطني. ولما نجي في النظام بتاع المؤتمر الوطني ما كان بيجوا عشان هم، ما كان يجوا عشان هم الحكام ديل يجوا ينفذوا تنميه ويقدموا خدمات للمواطنين. ديل كانوا بيجوا عشان ينفذوا اجنده بتاع المؤتمر الوطني. كانوا بيجوا عشان ينفذوا اجنده بتاع المؤتمر الوطني. ما كان بيجوا عشان ينفذ زي اجنده بتاع الشعب بتاع جنوب السودان. عشان كده هنا كان عندنا مشاكل بتاع التنميه. يا اخي انا ادوار قاعد اتكلم فوق ده، انا منطقتي ده فيه مستشفى، منطقه بتاعي ده فيه مستشفى. يا اخي انا الجار ده لا هسه ده المدرسه الموجود فوق ده، المدرسه ده بنيناه ونحن. المدرسه الموجود، اسمعوا كلامي ده كويس، المدرسه الموجود في انا الجار ده، المدرسه ده بنيناه ونحن ديل. ما في حكومه بناه عشان ما يقعد يكذب. شفت الكذب والنفاق الكثير ما ينفع. كذب وتيجي تلوم ناس والله هنا عملوا لنا، ما في زول عمل لك. أنا هنا حكومات اللي كان قاعده في التاريخ بتاع السودان كان الجا دنكاوي ولا كان جا نويراوي ولا كان جا شلكاوي، ما في زول منه ولا جا من مابان، ما في زول منهم كان بيجي عشان داير ينفذ الخطه بتاع المواطنين في ولايه على النيل.
انا اتحداكم وانا بفتح فرص هسه، انا ام جوينج تو اوبن الفرص بالذات ناس على النيل الليله. تعالوا هنا ليتس توك، كلكم ناس بتاع على النيل تعالوا ليتس توك تونايت. تعالوا هنا خلونا نتكلم. تعال قول لي منو كان عنده خطه بتاع تنميه يا اخي. بني دوي ده بني دولاب هيل الارض القمر المعروف كنا بنسميه ارض بتاع القمر. ما المدرسه الموجود فوق ده بناء ابناء فني دوي، ابناء بتاع فني دوي او بنا مدرسه ده. قول لي يا تو حكومه بنا مدرسه في فني دوي. الخل طلع منه لما كله ايمان اللي جاوين القاعده يجينا ده. المنطقه ده دولاب هيل ده المنطقه الموجود فوقه ده المدرسه ده بناء ابناء بتاع المنطقه. وينو حكومه اللي انتوا قاعدين تقولوا انه في حكومه كان موجود ومهيمن عليه ناس في على النيل، مهيمن عليه ناس. حكومه ده كان بتجي عشان كان تنفذ اجنده بتاع المؤتمر الوطني، كان بتجي تنفذ اجنده بتاع المؤتمر الوطني وتستمر في عمليه بتاع التقسيم، لانه كان قاعد يعرف حركه الشعبيه في خلا. عشان كده الليله في على النيل عندنا مشكله بتاع التنميه، عندنا مشكله بتاع المؤسسات التعليميه. والمشكله بتاعت المؤسسات التعليميه ده مش فقط في مناطق بتاعت شلوك، لا، في مناطق بتاعت شلوك، في مناطق بتاعت مابان، في مناطق بتاعت برون، في مناطق بتاعت كوما، في مناطق بتاعت دينكا، في مناطق بتاعت دينكا ابي لانفرن، في مناطق بتاعت دينكا لوال نونغياك في بالير، في مناطق بتاعت دينجول، في انتو ماشي التجاه بتاع ناس عطار. المناطق دي حتى تنجا المدارس. تعال على النيل ده في مدارس، وانت ماشي للناصر، انت ماشي للمناطق بتاعت ناصر، في مناطق في زول بنى مدارس، في مدارس موجود في مناطق بتاعت نوير. لو مناطق الليله ده كان في مدارس بتاعت موجود في مناطق بتاعت نوير، التخلف الموجود الليله في مناطق بتاعت في الناصر وانت ماشي مناطق بتاعت اولان كان بيكون موجود في على النيل. let us be honest. لما الناس تقعد يفكر خلينا نتكلم بالمنطق، خلينا نتكلم بمنطق كشعب بتاع الولايه، لانه انسايدمنت بتاعت القبليه ونين عملوا لنا وما سووا لنا ونين سووا منو اللي كان بيعمل ده منو؟ who is taking that؟ كان عندنا حكومه مستقله في جنوب السودان، كان عندنا حكومه موجود في جنوب السودان. let us be honest. yes انا بيتفق معكم، كان في اخفاقات. كل الحكومات اللي مرت على التاريخ بتاع الولايه على النيل كان في عندها اخفاقات. ليه؟ لان اصلا هي ما كان قاعده تجي باجندتها الوطنيه. الناس دي كان مؤتمر الوطني قاعد يجيوا باجندتهم، ديل كانوا بيجوا باجنده بتاع المؤتمر الوطني، ما كان قاعد يجوا باجنده اجنده بتاعت شعب بتاع جنوب السودان. لو بقى في اجنده بتاع الشعب بتاع جنوب السودان الان هنا ممكن نتكلم فوقه كشعب بتاع جنوب السودان ونقدر نحاسبه ونفيزنا. وفي على النيل تعالوا نتكلم في الانتخابات بتاع 2010، الانتخابات بتاع 2010 وانتوا جنوبيين انتوا صوتوا للسلفاكير في 2010. الناس اللي قاعدين يتكلموا ديل لو بقى في فعلا قاعد نتكلم عن دوله وبنتكلم عن غياب بتاع العداله الاجتماعيه وقاعد نتكلم عن غياب بتاع السيرفيس، يفترض ان احنا نجي نتكلم عن الاداره الذاتيه اللي بدات تحكم جنوب السودان من 2005. الحركه الشعبيه قدمت شنو للشعب بتاع جنوب السودان؟ الحركه الشعبيه دي قدمت شنو في الشعب بتاع جنوب السودان؟ بالعكس، الحركه الشعبيه السلفاكير استغل الحركه الشعبيه وبدا قاعد يقسم القبائل بتاع جنوب السودان، بدا قاعد يقسم القبائل بتاع جنوب السودان وبدا قاعد يمارس القبليه. واول زول بدا يمارس القبليه في الجنوب كان سلفاكير في على النيل. المؤتمر بتاع 2009 لما جاء لما دينكا بتاع اطار لما جاء لماهم جورج اطور لما كان قاعد يشاغلوا سلفاكير عشان يلمهم لازم يخلق لهم عدو، لازم يخلق لهم عدو مشترك. شغل بتاع المؤتمر الوطني يعني انت عشان تجيب الدينكا كان في بتاع اطار في المال واحد لازم يخلق عدو مشترك، والعدو المشترك ده كان يخلقوا شلوك بين دينكا بتاع اطار. عشان كده شال المنطقه بتاع بيجي، شال المنطقه بتاعت بيجي والدوله دينكا بتاع اطار بقام كرئاسه بتاع المقاطعه، كرئاسه بتاع المقاطعه. ده الرئيس بتاع الدوله الليله انتوا قاعدين تتكلموا عنه، ده الرئيس بتاع الدوله الناس قاعده تتكلم عنه الليله ده كويس. ده الرئيس بتاع الدوله بتاع جنوب السودان. والتشرين اللي كان اصل المناطق بتاع تونجا بدا زمن منو؟ بدا زمن منو؟ زمن بتاع سلفاكير and people were talking في نايل. الناس كان قاعد يتكلم في على النيل. لذلك لما تجيني الليله ده وتقول لي والله يا ادوارد انا هنا ديل سلفاكير يقول لك والله يا اخي الدين انا هنا ديل ناس بتاعت دينجول وناس بتاعت ابيلان وناس بتاعت نوغلو علياك لو هنا ديل الناس او جابوا له حاكم انا هنا ديل دايرين ادمنستريتيف اريا، دايرين اداره مستقله. اوكي that is fine nobody ما في زول عنده مشكله انه انتوا كدينك مثلا تمشوا براكم وتعملوا اداره تعملوا ادمنستريتيف اريا براكم، لكن اسالوا الناس اللي شايلين الفكره ده ليه اسالوا نفسهم. وانا عارف انا الكلام ده قلت لهم قبل كم يوم انه سلفاكير
شغال قاعد يدمر في النسيج الاجتماعي بتاع دينكا itself ليه انا قاعد اقول الكلام ده؟ انت لما قاعد تقول في وسط كده بس خريطه بتاع الادمنستريتيف اريا ده، خريطه بتاعتكم ده في على النيل ده هترسموه كيف؟ الناس اللي قاعد دايرين اداره مستقله ده وروني بس الخريطه دي هترسموه كيف؟ وهل انتوا سالوا نفسكم انتوا هتكونوا قاعدين مستقرين في المنطقه ده بدون مشاكل بتاع الحدود بينكم وبين كوما وبين مابان وبين برون وبين نوير وبين شلوك ما يكون لكم مشاكل؟ هل انتوا سالتوا نفسكم الناس اللي قاعدين يجيبوا الفكره الانتهازيين اللي قاعدين في جوبا والمستفيدين من النظام بتاع سلفاكير هل سالوا نفسهم؟ did they ask themselves سالوا نفسهم سؤال انه الاداره اللي انتوا دايرينه ده وسلفاكير الان قاعد يهدد به ده ما في مشكله انا كايدوان I don't have any problem and this opinion goes with many شلوك القاعدين يا اخي مش الاداره المستغله سلفاكير لانه داير يقسم القبائل على الاساس المناطق نفط بيفتكر انه النفط ده يتابع المناطق بتاع دينكا ودايرين يقطعوا النفط بتاعهم ده يا اخي ما مشكله الناس بتاع على النيل they can reach that اوكي يا اخي مو النفط بتاعكم ده يا اخي ما مشكله هاي شيلوا النفط بتاعكم ده امشوا به ما is forever لكن اسال هل الناس دي اللي عندها الفكره دي ولا عندها ايديا ده سالت نفسها قعدتوا كده مع نفسكم وسالوا نفسكم يا جماعه اوكي اننا دايرين ننفصل دايرين انفصال دايرين المقاطعه بتاعنا برانا كدينكا نمشي برانا that is fine that's okay but اسال نفسكم الحدود بتاعكم ده يكون وين؟ الحدود بتاعك ده يكون وين؟ ما يخليك عندك مشكله مع بان ما بيخليك عندك مشكله مع ولان ما بيكون عندك مشكله مع ناصر ما بيكون عندك مشكله مع بنيكان ما بيكون عندك مشكله مع تونجا وين؟ وكذلك مانو وين الحدود ده يكون وين؟ بتاع المقاطعه بتاع بس ادمنستريتيف اريا تديروا ده وين؟ بعدين بالمناسبه انا امبارح اللي حصل فيلمون كان كتب كلام القضيه بتاعت الصراع بتاع الارض القضيه بتاعت الصراع بتاع الارض في على النيل خلينا اذكركم ده واولاد بتاع مابان اللي قاعدين معي في اللايف فيديو ده they can confirm this and I'm going to invite anyone let us come and talk اولاد بتاع مابان اللي قاعدين they can confirm this وفيلمون امبارح داوود كتب الكلام ده في ستيتمنت في فيسبوك he wrote an statement المشكله بالمناسبه بتاعت ادار المشكله بتاعت البترول ده بتاعت مناطق بتاعت مابان بتاعت ادار المشكله ده من 2005 المشكله ده من 2005 و2005 انا خلينا اذكركم ما في زول قال لي nobody told me انا مشيت انا في 2005 كان في سيرفي قام به واحد من المنظمات والناس بتاع الستاتستكس السيرفي كان بتاع شايل under 5 age under 5 years old ده كان السيرفي كان لكل المقاطعات بتاع ولاد على النيل التيم اللي كان ماشي لولاية بتاع المشي لمقاطعات بتاع المشي والمقاطعه بتاع مابان والمقاطعه بتاع الرنج والمقاطعه بتاع ملوط انا ادوار انا كنت الرئيس بتاع التيم ولو في اولاد بتاع الرنج قاعدين كانوا في التيم واولاد بتاع مابان هم they can just roll down here انا كنت ماسك الرئيس بتاع التيم انا كنت الليدر بتاع التيم بتاع 5 نفر اللي كانوا ماشيين مشينا لفينا في المناطق دي كلها انا لما كنت في منطقه بتاع الجمام يو ريمايند مي ذيس المنطقه بتاع بوني والجمام المناطق بتاع مابان ده انا مشيت فوقه nobody told me انا مشيت المناطق ده انا بتذكر واننا قاعدين في الجمام جابوا ناس محوقين وده كان اساكر بتاع الجيش الشعبي انه في كلاش حصل بين اولاد بتاع الجيش الشعبي اولاد بتاع الرنج والملوط ومابان في صراع ونزاع في منطقه بتاع الادار بتاع مناطق بتاع اويل حكومه بتاع الولايات على النيل ما عالج المشكله ده ما عالجت المشكله ده كويس انا كنت قاعد في جمام يعني انا قعدت حاجه زي a week or a week and شويه and half في المنطقه بتاعت مابان كله انا لفيت الثلاثه مقاطعات الرسميه بتاعت مابان المشاكل دي مثلا ليه يعني مثلا انت ليه داير تضم منطقه بدا فيها فوق اويل ما مشكله we can share it انت you share it with ناس بتاعت مابان لكن لانه المشكله وين يا شعب بتاعت على النيل المشكله كان في انه عندنا مشكلتنا الاساسيه كان في انه ما عندنا غياب بتاع حكومه اللي عندها كارج الحكومه اللي عندها شجاعه انها تعالج المشاكل بتاعت المواطنين يعني مثلا القضيه بتاع الصراع بتاع الارض لو مثلا جو الدينكا بتاعت نوك لوالياك جو الدينكا بتاعت نوك لوالياك جو ديل قالوا يا جماعه انا عندنا مشكله مع شلوك بتاعت نيرت كولديب عندنا مشكله بتاعت الارض كويس عندنا نزاع ما في مشكله that is no problem it's okay حكومه بيجي بخش حكومه بتاع الولايه وحكومه بتاع جنوب السودان حكومه بتاع الولايه بيخش وبيفرض الامن وبعد ذاك انت كون اللجنه ده كل زول اللي يجيب المستندات بتاعه لانه ناس زي يزول عنده مستندات
when did you come there انت جيت 200 وانت قعدت 200 والحدود بتاعك وين؟ ده كلها بتعالج بقانون، ده كلها بتعالج بقانون. لكن لانه الحكومه الموجود في جنوب السودان بدات تشجع القبليه، بدات تشجع القبليه. وانا داير احكي لكم الهجوم الاول اللي بدا في مناطق بتاعت شلوك، بتاع المنطقه بتاعت اطار والمنطقه بتاعت قنال والانسايد اللي خلى اولو ليه انتوا قاعد تتكلموا فوقه ده، اللي خلى اولو يفكر انه يتمرد. الهجوم ده الزول القاعد الهجوم بتاعت البدا بتاعت اطار ده الهاجموا على قنال، القاعد الهجوم ده كان زميلي في مدرسه، كان زميلي في مدرسه. استاذ تيتي كان هو قاعد الهجوم مع ناس اولو ده، اولو وقت ده ولا كان عسكري. بالمناسبه لعلمكم عشان انتوا لما تتكلموا عن الصراع ودايرين تفتشوا حلول وتعالجوا مشاكل الموجود في ولايه let us bring الحاجات دي كله فوق. let us discuss it with the open eyes. كويس؟ ناس تيدي لما بدا قاعد يتكلموا قال والله عطار ده المنطقه بتاعتنا. انا كنت قاعد اناقش الكلام مع ناس تيدي في مدرسه غوندين في مدريه، وكننا كنا في غوندين منطقه مدرسه غوندين ومدرسه عاديه كرجو المدارس كلها تجمع بتاع المدارس. كنا بقول يا استاذ تيدي يا اخي انت امك شلكاويه، انت لا امك شلكاويه. what are you talking about الليله؟ يعني شنو يعني؟ خلاص الحكومه جات والسلطه جاء وجورج يعطور جاء وانت داير تكون محافظ؟ انت لو داير تكون مقاطع يا اخي القدرات بتاعك ده بيجيبك، الكواليفيكيشن بتاعك استاذ وكنت مدير وصلت الدرجه بتاعت اداره مدير بتاع مدرسه، انت بتبقى محافظ بتاع اطار. ده ما دايرك تخلق مشكله بين شلوك ودينكا. كويس؟ ده ما دايرك تخلق مشكله بين شلوك ودينكا. ودعمهم جورج يعطور دعم الجماعه ديل، جورج يعطور دعم ناس تيدي. اول هجوم هم عملوه، اسمعوا كلامي ده كويس، انا كنت قاعد في على النيل، كنت قاعد ملكان. اول هجوم اللي هم عملوا هجوم ده على المنطقه بتاعت غنال، وتيتي نفسه مات في الهجوم ده. he did not go back. وتيتي ما رجع، فضل جثه في المنطقه ده في غنال، فضل جثه هناك. وانتوا بتعرفوا الكلام ده كويس، الناس اللي قاعدين تتكلموا ديل ولا عاملين فوضى في فيسبوك وبشجعوا قبليه، انتوا بتعرفوا الكلام ده كويس. الهجوم الثاني الهجوم اللي بدا الهجوم الثاني للمنطقه بتاعت ناقديار في 2009 بداوا الناس بتاعت دينكا الولياك دينكا بتاعت نوك، هم اللي بداوا هجوم على المنطقه بتاعت ناقديار، هم اللي بداوا هجوم بتاع المنطقه بتاعت ناقديار. خلوا جثه وهم زادوا الريك، خلوا جثه بتاعهم هم زادوا خلوا جثه من المنطقه القتله دي. كان الوقت ده سلفاكير كان موجود في ملكال، عمر البشير موجود. عمر البشير قال لسلفاكير يا سلفاكير حل المشكله ده. سلفاكير ما حل المشكله. سلفاكير عمر البشير ركب طياره، سلفاكير قال للرياض حل المشكله ده. رياض ركب طياره، رياض مشى جوبا. خلوا الصراع بين وانتقل من هناك ومشى لمنطقه بتاعت ابانيم. ده قاعد يصل انا قاعد اقول لك كلام ده اي واش ذس. انا كنت شاهد على الشغل ده. لما الاجتماع اللي حصل بعد الاحداث، لما الحكومه بعدها قتلوا ناس ورسلوا الوفد بتاع الناس ويليام موتون، وجاء شلطان هسه ده اللي عملوا نائب بتاع هاي الاركان ده بالمناسبه من الانصار المشجعين فوضى. انتوا لو دايرين تتكلموا عن حقائق في جنوب السودان وتخلقوا استقرار، نحن الجنوبي خلونا نكونوا نتكلم حقائق عشان الناس تقدر تعيش سوا كمواطنين، تعيش سوا. شلطان ده الوفد المشى ناسو تون ويليام تون قاعد في جوبا. دكتور تون لو انت قاعد تشاهد لايف فيديو ده، دكتور لو تون انت ماشي قاعد تشاهد لايف فيديو، الشلطان رفض قالوا ما في زول يجي باليه. لكن الوفد ناس دكتور تون وناس جيشو الناس مشوا ومشى عددهم في اكوكو هنا في باليه، عددهم في باليه. انا كنت قاعد لكن انا فضلت في ناقديار، فضلت ما مشيت. بعد اسبوع لما جينا اجتمعنا جابوا قال خلاص المحافظ بتاع بنيكان والمحافظ بتاع باليه يقعدوا. لما نينا مشينا مع دا انكل دانيال دوك ومشينا اجتماعنا. انا كنت في بوت، مشينا مع البوت وصورتها. انا قاعد اقول للناس، انا قاعد اقول لكم انه الحاجه اللي انا قاعد اتاسف فوقه انه الفيديو اللي مشينا وقفنا مع دينكا بتاع باليه الجو قاعدين في المنطقه بتاعت بانتاين. لما مشينا وقفنا في بانتاين ولقينا الدوشكال والمواطنين اننا نزلنا وين اوت محافظ اتكلمنا معهم وبعدها اجتمع معهم. اننا ركبنا البوت مشينا للمنطقه بتاعت ناقديار. وصلنا ناقديار وجاء محافظ بتاع باليه وجاء معه السلاطين بتاع باليه. انا داير اذكركم حاجه مهم جدا. الكلام اللي قالوا سلاطين لما نتكلم بتاع باليه بتاع دينكا بتاع نوك الولياك، قالوا كلام واضح. قال يا جماعه انينا دي الحدود بتاعنا مع منطقه بتاع ناقديار واضح. ده كور اسمه كور بتاع نيانبيل، ده كور بتاع نيانبيل ده الحدود بتاعنا. حتى في الاغاني بتاع شلوك بتاع ناقديار منطقه حدودنا في كور بتاع نيانبيل.
chogopinya anyantim an nyanbil كويس يكالو دوا في كالو دوا في بوتو وتعال هنا بتجينا هنا في منطقه بتاعت نيانبيل كور نيانبيل ما دينكا بتاعت نوك بتاع الواليا السلاطين ده قال يا جماعه الناس القاعدين يفتنون ديل سياسيين قالوا الناس القاعدين يفتنون ديل سياسيين ديل مواطنين بتاعت دينكا بتاعت نوك قالوا ديل سياسيين يا الكلام ده كله سياسيين يا جايبين الكلام ده انا I was watching that one محافظ بتاعت بالي لسه قاعد هاي ومحافظ بتاع كان وكي ده بتاع بني كان انكل ده نيلو دوك لسه قاعدين احياء وقاعدين في جوبا الان and they can watch this live video وممكن يشير this live video ما في زول قال لي انا كنت قاعد في الاجتماع انا كنت قاعد في ميتنج كويس انا كنت قاعد في ميتنج طيب الليله ده لما تيجي مثلا يو انسايدنج اني هنا ودايرين ننفصل ودايرين نمشي ما مشكله you can go لكن اسال نفسكم نسال نفسنا السؤال القاعد يسال في على النيل ده ده الشغل بتاع المواطنين المساكين ولا الشغل بتاع الحكومه؟ ده الشغل بتاع الحكومه وده الشغل بتاع السلفاكير. عشان كده جبال في البوست اللي كتب عن مصطفى بيوم لما كتب بوست واشار عيسى هو اشار انه يا اخي اولن ما في نص قانوني بيمنع انه اولن يكون والي واشار انه والله يا اخي شلوك قال هو سمع انه 4 الملوك بتاع شلوك امهاتهم من دينكا كويس امهاتهم من دينكا and this one can give you one indication للناس قاعدين في على النيل بيوريك indication بتاع انه شوف الناس ده اننا كنا عايشين كيف كقبائل ده بيوريك المستوى بتاع الالتهام الاجتماعي النسيج الاجتماعي بين المكونات الموجوده كان في الولايه بتاع على النيل كويس نسيج بين المكونات الموجوده في الولايه بتاع على النيل كقبائل عشان كده دائما انا قاعد نقول للناس يا جماعه النسيج الاجتماعي قضيتنا كمواطنين خلوه بعيد وانا قاعد اقول الكلام ده عشان كده المره اللي فاتت لما الناس قاعدين يسالوني يا ادوار انت ليه ما قاعد تتكلم عن قضيه بتاعت شلوك انا قلت له نو القضيه بتاعت شلوك بتتحل في اطار قضيه بتاعت جنوب السودان قضيه بتاعت شلوك ده سيم القضيه بتاعت نوير ده سيم قضيه بتاعت دينكا ده سيم قضيه بتاعت فراتيت ده سيم قضيه بتاعت القبائل الموجوده بلندا لاتوكا وباريا في الاستوائيه the same problem عندها كلها مرتبط بغياب نظام سياسي اللي هي بتطبق القانون والعداله الاجتماعيه بين المكونات الموجوده في جنوب السودان. ده مشكلتنا كلنا كشعب بتاع جنوب السودان. المشكله بتاع الجنوب في سلفاكير بس. السلفاكير ده يا زول القاعد يشجع القبليه. وانا بوريكم كيف سلفاكير قاعد يشجع القبليه والجيوان قاعد يشجع القبليه. Let me tell you this. ده التسريه بتاع تنويك. التسريه ده التسريه بتاع تنويك. ده التسريه بتاع تنويك كويس؟ التسريه ده اللي انا في يدي التسريه بتاع تنويك. للرياض تماسي جمباري عشان اوريك انه مكتب بتاع سلفاكير ده مكتب قاعد يشجع القبليه وقاعد يمارس القبليه بصوره صارخه جدا. انا اوريكم كيف. اول حاجه التنويك هنا قال شنو؟ قال يا جماعه نينا اولن ما دايرينه لانه قال هو ما بيجي جوبا الا لازم يكون عنده 200,000 انه لازم يكون عنده 2000 جندي عشان يجي جوبا. الكلام ده ما صح. انا تنويك you know that very well. الكلام ده بالمناسبه ما صح. تنويك you know that very well. انه كلام انت قاعد تعمل ده propaganda. You are doing propaganda and you are inciting the war within the Upper Nile state. التنويك قاعد يعملوا ده مع النظام بتاع سلفاكير ده تكريس تشجيع للقبليه والعنف في ولايه بتاع على النيل. الكلام ده ما صح. ولا ما قال انا داير اجي جوبا ب 2000 لانه الاتفاقيه بتاعت سكيورتي ارينجمنت وده دايما هنا قاعد نقوله. كان مره فاتت بنقول الرفاق بتاعنا في ايو انه مشكلتنا يا جماعه مشكله بتاع ناس ايو مش جوبا without implementing the security arrangement. كويس؟ وده الخطا. انا مره فاتت قلت انه this one of the mistake اللي رياض مشار عمله انه ماشي جوبا without implementing a security arrangement. لكن also they have been pressured by international community and the region دكتور رياض مشار. اوكي طيب اولين ما طلب انه لازم يمشي جوبا ب 2000 كلي التنويك ده اللي مثلا في خطاب ورقه رسميه جابوا let him bring it. انا اتكلمت مع ناس مع قيادات في اولك واتكلمت مع قيادات في ايو before I come to this live video. I have to confirm this nonsense. كويس؟ لانه even دكتور himself he did not go to Juba مع 2000 جندي. دكتور himself الرئيس بتاع اولين ذاته ما مشى جوبا ب 2000 جندي. طيب التنويك ده why he is doing this؟ التنويك ليه قاعد يستقطب؟ التنويك هنا ده شغال شغل بتاع الاستقطاب بتاع شغل الاستقطاب قبلي والشغل بتاع انه
يحصل عمليه بتاع مشاكل في ولايه، لانه المكتب بتاع سلفاكير نفسه في 2016 قال البترول الموجود ده بترول بتاع دينكا، قال بترول بتاع دينكا، وبترول ده قاعد مناطق بتاع دينكا. And this is promote the spirit بتاع tribalism among the Denga supporters بتاع government. It promoted the spirit of tribalism. الكلام بتاع الرئيس ده يشجع الروح بتاع القبليه، يشجع الروح بتاع القبليه في وسط بتاع supporters دينكا بتاع سلفاكير. because اذا كان الرئيس بتاع الدوله قاعد يقول للشعب انه البترول ده موجود في مناطق بتاع دينكا، امريكا انا قاعد في امريكا هنا، البترول في امريكا هنا ده في مناطق معينه. But did the government of the United States say, this petrol is in a specific people land? No, because that land it belongs to the country. الوطن ده يتابع لتلك البلد، وده باعتبارها الموارد القوميه في البلاد، بيعتبر الموارد القوميه في البلاد. عشان كده اتنوك they are pushing تجاه انه طالما سلفاكير لسه هاي البترول ده اذا كان عيو رياض مشار هو ده يشيل administrative area، يعمل to create new administrative area في منطقه بتاع على النيل على اساس البترول ده بتاع دينكا. وعشان كده الناس عيو قالوا لسلفاكير لو سلفا himself هو داير الاتفاقيه ده ينهار، خلي الاتفاقيه ده تنهار كويس، خلي الاتفاقيه ده تنهار. but nobody will accept upper Nile على النيل يقسم لمجموعات يتم تجزير upper Nile state. nobody will accept that. وخلي الاتفاقيه بتاعهم ده ينهار. ده كلام طبعا بتاع الناس القياده بتاع الايو. ليه؟ لان انت لما تيجي وتقعد تكذب وانت قاعد تمثل الدوله وانت قاعد تمثل مؤسسه بتاع الدوله، ده بتكون فضيحه. وبوريك يعني الترايبل مايند سيت، العقليه القبليه الموجود فيك والموجود في المؤسسه بتاع الرئاسه بتاع الرئيس كويس. وده واحد من مشاكل الان جنوب السودان ما مستقر. ليه؟ لانه اذا كان الرئيس تفكيره تفكير قبلي، معناه انت هتتوقع شنو؟ الاستاف الثاني موجود في المكتب بتاعه ده كله تفكير بتاعه ما يكون تفكير قبلي. ده جانب. كلام بتاع التسريع بتاع اتنوك ما صح. That the statement is not true. اتنوك قال حاجه ثانيه. اتنوك قال يا اخي القوات بتاع رولين قالوا ما ودوهم لمراكز بتاع التدريب. ده كلام ما صح. القوات بتاع رايو في على النيل، انتوا بتعرفوا مراكز دايرين. انا مره الفائته عملت الشو هنا وجبت المراكز في على النيل، المراكز اللي جمعوا فوق القوات بتاع رايو، المراكز بتاع القوات بتاع رايو في على النيل. وانا بتمنى انه الرايو to respond to this statement officially. This is what I will expect from the SPLMIO. انه يجي يردوا للايس بتاع اتنوك. اذا كان حتى البوتات ناس اطيب قبل محافظ بتاع واحد من المحافظات بتاع 32 ولايه ونيو دي محافظ الطيب، لما كان بيركبوا بوتات وشايلين الجنود وفي صور الكلام ده كانوا ده شنو يعني؟ ده الجنود بتاع منو؟ ده ما جيش بتاع رايو، ده الجيش بتاع رياض مشار في على النيل الان قاعدين في مناطق بتاع التدريب. انت لما تيجي تقول انه اولن ما جاب الجيش بتاعه، معناه المكتب بتاع سلفاكير they are working انه لازم they need to push الشلوك القاعدين مع رياض مشار to push them out من عيو. وبالمناسبه القياده بتاع الكل قياده بتاع رقبلك وحتى ابناء الشلوك الموجودين في جنوب السودان والفي معارضه they need to understand this انه الستيتمنت بتاع اتنوك القاعد يقولوا ده فيه خطه بتاع انه طالما مره الفات المؤسسه سلفاكير انه مشكله مع اخصاء بتاع لاماكول، انه شلوك مثلا اولن ده دمر البوابير، اولن ده ضرب طياره بتاعت واحد من الطيارات، اولن يسقطوا، واولن دمر البابورات. ده منو انت يا سلفاكير؟ انت قتلت كم؟ سلفا ده انت يا تنوي قتلته كم؟ سلفا ده قتل كم؟ سلفا ده قاتل 25,000 مواطن من النوير داخل جوبا. ده انتوا قتلتوا 25,000 داخل جوبا. كم اللي انتوا قتلتوا في استوائيه من المعارضه ومن الشعب بتاع جنوب السودان؟ كم سلفاكير قتلهم في بار غزال؟ كم من الاسود افراتيت قتل كم سلفاكير ده قتل كم في ولايه بتاع جنجوله؟ قتل كم في ولايه بتاع وعده في بنتيو؟ قتل كم في ولايه بتاع على النيل؟ سلفا ده قتل كم في ولايه بتاع على النيل؟ كويس. معناه الناس دي كلها في جنوب سلفاكير لو في مجرم ممكن يعاقبوا انه قتل ده. سلفا himself is the one supposed to be number one. هو اللي يفترض يكون نمر واحد في المجرمين وفي ناس اللي قتلوا في ولايات في جنوب السودان. الاياديهم ملطخه بدماء، الناس الاياديهم ملطخه بدماء. سلفا ده اسم بتاعه يفترض يكون نمبر 1. It's supposed to be number 1. بعدين الانسايمنت بتاع القبليه والفتن
الفتن الغبليه للشعب يا جماعه ما بيخدم. انا داير اقول للشعب بتاع على النيل يا جماعه، نحن كنا قاعدين في على النيل، انتوا قاعدين في على النيل ده كقبائل from long time ago، وعمليه بتاع التزاوج الاجتماعي ما كان مشكله موجود بيناتكم. النظام بتاع سلفاكير داير يفتنكم وداير يدمر حاجه اسمه على النيل. الخطه بتاع جين كانسل وبتاع سلفاكير to destroy على النيل. don't think you know نازل just they are saying this because they love you. No, they don't love you. لاحظ للناس شغالين في مناطق بتاع بترول للناس منو. And our sister Jacqueline was been talking about that. القاعدين مناطق بتاع بترول للناس منو. شوفوا البولوشن الحاصل لمناطق بتاع بترول، حاصل ده شنو؟ لكن انتم مستفيدين؟ هل الشعب مستفيدين من البترول؟ ما في شعب مستفيد. انا داير اقول للمواطنين بتاع على النيل وللشعب بتاع على النيل يا جماعه، انتم ما يفتنوكم. سلفاكير يمشي، سلفا ويل جو، سلفا يمشي، دينكا يكون قاعد في على النيل، شلوكا يكون قاعد في على النيل، نويرا يكون قاعد على النيل، مابانا يكون، برونا يكون قاعد، كوما يكون قاعد، انيوغا يكون قاعد، مابان يكون قاعد، كل القبائل دي يكون قاعدين في على النيل. انا ناس يكون قاعده، سلفا يمشي، ادوارد ده انا قاعد اتكلم قدامكم ده، انا امشي I will die one day، انا بمشي، لكن الوطن ده يكون قاعد والشعب ده يكونوا قاعدين and it will be like that generation from generation they will remain in that land. So سلفا ما يقسمكم بقبليه وتشجعوا حاجه انتم ما بتعرفوا النتائج بتاعه ممكن يخش شنو بكره. سلفا كير الان عمل اداريه بتاعت بيبور. هل جنجوليه مستغر؟ سلفا ده عمل اداريه بتاعت بيبور. هل جنجوليه الان جنجوليه مستغر؟ الان مناطق بتاعت مرله مستغر مع بيبور. الان المناطق بتاعت لو نوير مستغر. الان المناطق بتاعت دينكابور تويك ايست مستغر، والويست ناس كلها مستغره ما مستغر. ليه؟ لانه عندنا مشكله بتاعت غياب بتاع الدوله، عندنا مشكله بتاعت غياب بتاع مؤسسات في الدوله في جنوب السودان، مشكله بتاعت غياب بتاعت مؤسسات الدوله في جنوب السودان. عشان كده انا قاعد اقول لكم كل مره the only way لنا كلنا كجنوبيين سلفا ده must go. the only solution عشان يكون في stability ونخلق دوله برئيس مدني يتم انتخابه من الشعب، ممثلين منتخبين بالشعب، تجيبوا ناس اللي انتوا هيكون عندهم روح بتاع الوطنيه. الناس دول ما بيجيبوا منو، بيجيبوا انتوا كشعب بتاع جنوب السودان. عشان كده قاعد نقول سلفا ده must go، لانه لو سلفا لسه قاعد المشاكل الموجوده الان ما بتنتهي، الغبليه ما بتنتهي، الغبليه كل يوم هيطور وكل يوم هيخلقوا مشكله قبليه بين القبائل، وكل يوم حتى دينكا بينفسهم. سلفا كير قاعد يفتن فيهم ليه؟ لانه سلفا داير بترول، لانه سلفا داير بترول. السلفا هو داير ده بترول المناطق بتاع دينكا. سلفا ما داير حاجه غير بترول. سلفا ده داير بترول. الان السلفا داير مناطق بتاعت استوائيه، بتاعت ايستن استوائيه، مناطق بتاعت في ناس كابويتا وديل، وداير بترول، داير المينرالز كويس. بعدك الذهب والحاجات دي كلها ما عنده قضيه يصل تنميه، انتوا تتعالجوا، يكون عندكم مدرسه، ما عندكم مدرسه. سلفا doesn't care. سلفا داير القروش. عشان كده قاعد يفتن المواطنين والامتيازين المستفيدين من ابناء المناطق اللي فيه الانتاج بتاع النفط القاعدين في جوبا، اللي بيشوفوا انهم لو مثلا لو بترول ده مثلا ولايه ده مشى للمعارضه بيتم اعاده الصياغه بتاعت المؤسسات وكده، بيلقوا ده ما بيلقوا القروش بيطلع بدعمهم اللي شار في على النيل بتنتهي. ده كلها ناس مستفيدين قاعدين في جوبا. انا داير اقوله للشعب بتاع على النيل يا جماعه ما يفتنوكم كمواطنين. انا ما دايرين يصل كراهيه، الكراهيه دي يا جماعه ما بتنتهي. لو بقى في كراهيه بيناتنا كشعب بتاع على النيل ولو حصل شنو الكراهيه ده هيكون هتستمر للابد. so we don't want it. ما دايرين كراهيه بين القبائل الموجود في على النيل. ما يفتنوكم السياسيين دول، ما يفتنوكم كشعب. خليكم قاعدين بعيدين. الاتفاقيه قالت انه يا اخي ولايه على النيل لرياض مشار، خلاص رياض مشار يجيب ولي، يجيب جن الاحمر، يجيب منو ده خاص برياض مشار، لانه ده اتفاقيه بتاعهم كويس. الان عشان كده انا قاعد اقول للناس انه السلفاكير قاعد بيتهيز غبليا ما ده سيم الناس بتاع توريد ديل ايسترن اكواتوريا وناس ويسترن اكواتوريا ما قالوا ما دايرين الناس اللي جابهم ديل، قالوا ما دايرين الناس اللي جابهم ديل. الناس بتاع بنتيو منتويل دايرين منتويل نوير
نوير بتاع بنتيل دايرين منتويل ما دايرين منتويل، لكن ليه قران في رقبتهم سلفاكير جابوا ليه؟ لانه ده اتفاقيه. ليه؟ ما ليه سلفاكير ما يستمع للمواطنين ودرت للناس اللي بيقولوا والله يا اخي انا هنا راي. ليه انت عندك راي كمونو؟ عشان انت تابع القبيله بتاع الرئيس؟ عشان عندك راي؟ ليه؟ ما نفس الراي يفترض يكون موجودين في نوير موجودين في بانتيو. قال اننا دايرين جوردن بوي، دايرين جنرال ستيفن بوي. الناس اللي قالوا دايرين ستيفن بوي، وستيفن بوي ده انا كنت متاكد لو جاء والي ستيفن بوي ده هيحصل عمليه بتاع تغيير في ولايه بتاع بانتيو، وستيفن بوي هيخلق استقرار في مناطق بتاع بانتيو، وستيفن بوي هيعمل تنميه. لانه زول كله قضى حياته كله في خلل بتاع قاعد يحارب عشان دوله جنوب السودان، وبيعرف معنى بتاع المواطن معناه شنو. عشان كده مره فاتت يتشارك تجين عشان يجيبوا الميليشيات البدع وميليشيات للسلفاكير، يجيبوا جوزيف مانتويل، لانه جوزيف مانتويل هيجي يشيل الجروب بتاع بترول هيديه للسلفاكير في جوبا. مانتويل هيشيل الجروب بتاع بترول ديه للسلفاكير، ومانتويل هيعمل ميليشيات ويقتل نوير، ونوير ده يقتلوا مع بعضاتهم تو كيل ذيم سيلف. نوير ده يقتلوا في مع بعضهم. عشان كده لازم سلفاكير يجيب جوزيف مانتويل. ما جاب ستيفن بوي، لانه لو كان جاب ستيفن بوي كان كومراد ستيفن بوي كومراد مع سلفاكير في خلا. زول قضى حياته كله في خلا، زول عنده رؤيه في الاداره how to manage the country or the affair of the people. ستيفن بوي ده حاجاته كله بيعرف. But اسال لكم سؤال، why Salva Kiir don't want to bring kind of those people؟ ليه؟ لانه بيعرف انه this kind of person like Stephen Boy لو جاء هو يعمل تغيير كامل في البلد، يعمل تغيير ويجيب السلام بين المكونات المجتمعيه الموجود، يعالج مشكله بتاعت فاريان الدنك الموجودين من نواق الموجودين في فاريان مع البنتي. وليه؟ لانه يعمل عداله. مشكله ده ما في عداله. حتى الليله ده كان جاء اولن زار لو بقى والي وما طبق العداله هيكون لسه في مشاكل. كويس؟ يكون لسه في مشاكل. عشان كده انا قاعد اقول للناس يا جماعه ما نركز انه اننا دايرينه انه الدستور ده بتاع جنوب السودان والدستور بتاع ولايه على النيل يطبق، والدستور الدساتير بتاع الولايات يطبق. ليه؟ لاننا دايرين انه يتم تحقيق عداله اجتماعيه على مستوى كل الولايات في جنوب السودان، يكون في مساواه في الخدمات. اذا ملكال ده على النيل ده فيه 13 مقاطعه، كل 13 مقاطعه لازم بالتساوي، كل 13 مقاطعه يكون عندهم مدرسه ثانويه، 13 مقاطعه يكون عندهم مدرسه ثانويه كلهم. الاور 13 كاونتيز لازم يكون عندهم هاي سكول. كويس؟ يكون مدرسه ثانويه. لازم برضو الكل مقاطعه كذلك كل مقاطعه لازم يكون ده مستشفى. ده خطه بتاع التنميه البعمل الخطه ده الحاكم اللي ممكن يجي. لكن what I know so far انه انا قاعد اقول لكم كل مره الحكومه الموجوده الان 5 نواب بتاع الرئيس، وما اعرف 400 550 عضو برلمان، وما اعرف كم 45 وزير. ده حكومه ما بيجيب تغيير للبلد. حكومه ما بيجيب تغيير للبلد. كويس؟ ما بيجيب تغيير. لكن هنا ما دايرين انه الشعب بتاعنا يقسموا بقبائل. We don't want that to happen. الحاجه الثانيه قبل ما انا ادي فرصه، في ناس قاعد بدا في ناس عاملين دعايه في الفيسبوك في اللايف فيديو، قال ادوارد ما قاعد يتكلم، ما قاعد يقدم نقد مثلا لايمانويل جاوين كوان اوف ليدرز، ما قاعد يقدم نقد لباغانا موم، ما قاعد يقدم نقد للاماكول، ما قاعد يقدم نقد لاويا دين اجاك، ما قاعد يقدم نقد لدكتور دوغ نيابا. طيب انا لو سالتكم سؤال، الناس قاعد يشاهدوا اللايف فيديو ده الجاستيفيكيشن بتاعهم قالوا ادوارد ما قاعد يقدم نقد للناس لانه ديل اهله، لانه ديل شلوك زيه. It's nothing to do with ديل شلوك. انا هسه قاعد اقدم نقد لونيودي ادي كده. خليني اوريكم اونيودي قال شنو. اونيودي ادي كده نكويس. اسمعوا كلامي ده كويس. انا جاي اقول لكم كلام مهم. اسمعوا كلام ده. Let me do this. خلونا نعمل ده. لا خلونا اجيب مويه بس. معلش خلونا اجيب مويه. أصبح الصبح وها نحن مع النور التقينا، التقى جيل البطولات بجيل التضحيات، التقى جيل البطولات بجيل التضحيات، التقى كل شهيد قهر الظلم ومات بشهيد لم يزل يبذر في الأرض بذور الذكريات. أبدا ما هنت يا سودان. اوكي ان شاء الله ما يكون في مشكله في الشبكه. طيب خلينا اقول لكم الكلام ده.
خلينا نجاوب للناس اللي قاعد يقولوا ليه ادوارد ما قاعد يقدم نقد، ليه انا ما قاعد اقدم نقد لباغانا موم، وليه انا ما قاعد اقدم نقد لهويا دين اجاك، وليه انا ما قاعد اقدم نقد للاماكول، وليه انا ما قاعد اقدم نقد لايمانويل جاوين. كويس؟ let me answer this قبل ما انا اجي اتكلم عن ده. مثلا الناس اللي قاعدين مع حكومه في جوبا، انا قاعد اقدم نقد للابناء بتاع الشلوك اللي قاعدين مع حكومه في جوبا. فور اكزامبل خلينا ناخذ اكزامبل بتاع ونيودي اديجي، وزير بتاع اي دونت نو، وزير بتاع ونيودي اديجي ده وزير بتاع شنو؟ المهم ال 45 وزير بتاعهم ده وزير بتاع اي دونت نو وزير بتاع شنو، بس تشين وزير بتاع وايلد لايف نو anyhow كويس it's not important. Someone can writing down. ونيودي اديجي مبارح مسرعوا في الرادي في جوبا، عمل ستيتمنت، عمل اسمع كلامي ده كويس، عمل ستيتمنت في جوبا، قال يا اخي قال أولن عشان هو يكون والي هو لازم يعتذر لسلفاكير. اسمعوا كلامي ده كويس، ده كلام اوكي. شكرا اليسون وزير بتاع الثروه السمكيه وشنو مساعد والاسماك. اوكي كويس. وزير بتاع اسماك. اوكي وما شلكاوي لازم يكون وزير بتاع السمك. طيب خلينا نجاوب لكم كلام، نقول لكم حاجه عن اونيودا ديجي. اونيودا قالوا اولن ده لازم هو، وانا ممكن اشغل صوته، الناس قاعدين في جوبا كلكم استمعتوا للستيتمنت ده. قال يا اخي اولن لازم يعتذر لسلفاكير. طيب انا اولن يعتذر لسلفاكير عشان اولن يعمل شنو؟ والاولن ديت سلفاكير شال الواطه بتاعت شلوك. اولن لما شال سلاح، اولن شال سلاح عشان اللاند جرابينج على حكومه سلفاكير نفسه بدا قاعد يمارسه في ولايه بتاعت النيل والمناطق بتاعت شلوك، والاستهداف بتاع الجيش الشعبي لابناء بتاع قبيله بتاعت شلوك. كويس؟ انا داير خليني اذكركم حاجه مهم جدا. ونيودي اديك للناس اللي ما عارفينه اسمعوا كلامي ده كويس. ونيودي اديك لمن جاء بقى لمن خش برلمان القومي في 2010. ونيودي اديك لمن خش في برلمان القومي. ونيودي انكل نيودي اديك اسمع كلامي ده كويس. انا ما كلمت عنك قبل كده، لكن let me tell you this and you have to watch this. لو في زول يا جماعه share this live video with نيودي اديك and let him listen to what I'm saying. خليه يسمع كلام انا قاعد اقوله. ونيودي اديك لمن هو جا بقى وقف في انتخابات في 2010 وفاز في المقعد الفاز فوق بتاع التغيير الديمقراطي. الخطاب السبب الخلى المواطنين بتاع شلوك يصوتوا لونيودي اديك عشان يمشي برلمان كان مشاكل بتاعت الارض، اللاند جرام، مشاكل بتاعت الاراضي في على النيل، والمشاكل بتاعت استهداف الجيش الشعبي. كان بدا قاعد في تونجا، بدا قاعدين يحرقوا في جسم بتاع الابناء بتاع شلوك ده. وفي على النيل حصل مشاكل في على النيل 2009. ناسويا دين اجاك، اسمع كلامي ده كويس، ده تاريخ. اسمع كلامي ده كويس. ناسويا دين اجاك وكده هو كان هو قائد العام للجيش الشعبي. وياي الناس لما كان قائد العام للجيش الشعبي في على النيل لما حصل مشاكل بتاعت الديار بالليل، وياي دين اجاك if he is watching to this video and is my comrade ولو قاعد يسمع اللايف فيديو ده هسه he will remember this. وابوك اللي كان حرس بتاعه الله يرحمه يتوفى. وياي he did the best. وياي نينا مشينا له في فندق في ساوث سودان اوتيل الساعه 9 ورجعنا له الساعه 3 صباحا. وياي عمل اوردر للجيش في القطاع الجنوبي يمشي لناجير. ونينا ماشيين نمشي قالوا في تعليمات اخرى من الجوبا كمكوت. لما مشينا لغايه في القطاع الجنوبي قالوا في تعليمات اخرى من جوبا عملوا كمكوت ما يمشوا تعليمات اخرى. التعليمات الاخرى ده جاي من وين؟ اذا كان القائد العام عدى تعليمات انه يمشي ينقذ المواطنين في ناجير، عدى تعليمات يمشي ينقذ المواطنين في ناجير. اوكي رجعنا ثاني للجنرال وياي، رجعنا له 3 صباحا رجعنا له في فندق الساعه 3 صباحا وكان لسه نايم. وي ويت لحد ما هو قام فوق الساعه 3 صباحا. طيب ونيودا دي كده هو لما هم جايين استغل الخطاب بتاع انه الحركه الشعبيه كتنظيم هو لانه الجيش الشعبي كان بيقتل كان بيحرق المناطق بتاع المواطنين بتاع الشلوك. الجيش الشعبي كان بيستهدف المواطنين بتاع الشلوك. الناس بتاع الدنجول وديل كان بيدعمهم الجيش الشعبي. جورج عطور درد السلاح من الشلوك وشال السلاح داهم لاهله عشان يشيلوا المناطق بتاع الشلوك. ده خطاب الونيو ده ديجي فاز به ومشوا برلمان بتاع جنوب السودان. تعال قول لي الليله زول قاعد يقول تعال قول لي ادوارد ده ما خطاب الونيو ده ديجي فاز به. لو ونيو ده ديجي لو كان انه خطاب ثاني غير كده كان ممكن يفوز وقت ده. ما كان بيفوز
ده أونيو ده دي الليله ده القلب ظهره للشلوك، القلب ظهره للشلوك. الان انت القاعد تتكلم عنهم ده أونيو ده دي ده الناس اللي صوتوا لك الان مشردين قاعدين في مخيمات في السودان. لو انت نسيت الكلام ده خلينا اذكرك، ده الناس اللي صوتوا لك الامه الان قاعدين في مخيمات في السودان، قاعدين في مخيمات في نيل الابيض، قاعدين في مخيمات في مجانس مشردين. ده الناس اللي صوتوا لك، ده الناس اللي في 2010 صوت لك، ده الناس اللي الان كان رفع سلاح عشانهم، ده الناس اللي انت قاعد تقولوا ده رفع سلاح عشان يحارب عشان الناس دي، وتيجي تقول لي عشان منصب بتاعك ونور داير يحافظ على المنصب بتاعه مع سلفاكير انه اولن لازم انت يا اولن لازم انت تقوم تعتذر لسلفاكير. بالله سلفاكير اكيلا، سلفاكير القاتل، سلفاكير ده قتل شلوك، سلفاكير قتل نوير، سلفاكير قتل دينكا، سلفاكير قتل بلندا، سلفاكير قتل جريش، سلفاكير قتل لاتوكا، سلفاكير قتل باريا، سلفاكير قتل زاند يتزروا له، سلفاكير قتل نوير 25,000 مواطن في جوبا ده سلفاكير ابارت فروم القتلهم في بنجونغولي والفتلهم قتلهم في ولايه بنتيو. تيجي تقول لها الليله ده انه اولنجا يعتذر لسلفاكير عشان قال اولنجا ضرب البابور بتاعت الجيش في البحر. ونيو ده let me tell you this، سلفاكير يعتذر يا سلفاكير ويا تنويك بابور بتاعه لما كان ماشي لمناطق بتاعت شلوك لاولنج، بابور ده كان ماشي شايل حلاوه، بابوركم ده لما مشى كان شايل علاوه لاولن، كان شايل زهور، بابور بكم كمان شايل الزهور ماشي ديو لاولن، كان شايل زهور مثلا زهور سلفا ده انت الجيش بتاعك ده اللي انت مشيت ودعتهم في طرف البحر، وانا كنت قاعد في جوبا لما مشوا ماشيين لمناطق بتاع اولن، ماشيين لاولن، كان ماشيين يتفلوا مع اولن شباك لباك يا اولن اهنينا بين يديك كويس. ده اي بالضبط كده يا دكتور موجو، لو في حقيقه بقولوا نيو ده كده من الناس دعم اولن، لو في ناس كان دعم اولن في جنوب في مناطق بتاع شلوك من غيارات بتاع شلوك ونيو ده جيت واحد منهم يبقى انا كلكن take it from me وكوكالي وك بندا منو كالي وك اي ادو بيرنو دي يبقى علامه كن جيني منو دي you were the one it يبقى انا كلكن دي ما دعم اولن عليلا you are talking nonsense because انت داير تحافظ على المنصب بتاعك، داير تحافظ على المنصب بتاعك يا اهل كل مشردين يا اخي. شنو قال انت قاعد تتكلم فوقهم ده يا ده قاعدين في ملكال في مخيمات في ملكال تشول ما كومي نغا بيرا مخيمات ملكال التشول ما كومي نيو ده تشول ما كومي ده يا غين مخيمات ملكال 8 سنه ماشي ل 8 سنه غبا غويت بونغ لاج لجن غبا كيام زيناس يا ودل اهل مغي غين مخيمات ملكال اللي انت قاعد تقولهم دل يا قاعدين في مخيمات الصوت لك لو انت نسيت الصوت لك وجابوك لما كل جابك وصوت لك شالك قدام برلمان وشلوك ده صوت لك جيموني جين مخيمات النيل الابيض، جيموني جت ولا خرطوم جت ولا خرطوم جت اتوغو بوني خرطوم take my what I'm telling you جت ولا خرطوم جت اتوغو بوني خرطوم لونج ني مني كوجين كواني يا يود take it جت ولا خرطوم يا ودا شلوك ده لا سر جت اتوغو بوني جلابه ده قاعد لا فوقم نينغا جا كان يا ودا شلوك ده نينغا جا كان because of مناطق Morgan. Why are you coming today saying nonsense عشان المنصب بتاعك سلفاكير ده you become a good boy لسلفاكير انت نسيت ما تنسى في نفس الوقت يجي دانا تشال يكالا خطاب غركلوا ليه why are you doing this عشان just to keep your position عشان منصب مي بيرنو دي تشال دانغني كي كالا كلمه مي غركلوا عشان بس يبيدي منصب feel ashamed to you on yourself. Even I'm ashamed to talk about you. I'm ashamed to talk about you. Honest. Shame. أنا شخصياً I'm ashamed to talk about you because you are a shameless to show us out them itself. Shame leader. تقول لي أولا إنجا يتزر لسلفاكير. يا سلفاكير ده الشرط طلع من تين جنوب السودان ده كله تيجي تقول لي يتزر سلفا كم منو بقى ربنا لو سلفا ده ربنا ده رب بتاعك أو نودي لو سلفاكير ده ربنا ده ربك أنت ده الله بتاعك أنت ده. باجوغمي بده جوغمي تول ولا بده جوغمي أيضا في جنوب السودان ولا بده جوغمي أي قبيلة منو الجنوب. لون سلفا با جوغ ده سلفا با جوغمي بده جوغمي أيضا تاني. لون يب كذا بانغو كوا كم ده كذا بكوا كمي يب كمي لكن take the child outside of it. تول ده قاعدين مشردين شلوك ده زيهم زي نوير ياو قاعدين مشردين في خرطوم بتمي هانتهم ليل ونهار ياو قاعدين في مخيمات في جوبا ده ياو ده قاعدين في مخيمات. يونو ميزا فيو شلوك فيو نوير ياو قاعدين مخيمات ملكال شلوك نوير ياو قاعدين في خرطوم كلهم مشردين ده شلوك نوير انت قاعد تتكلم فوقهم ده ليل ودير قسمو. So انت
بوزيشن بتاعك كيب يور بوزيشن، كيب يور بوزيشن، خلي منصب بتاعك. ياس بجيب له روتانا، لازم الرساله ده لازم انا ارسله له، انا لازم نرسله له، لازم الرساله دي يمشي لونيودي. الزول زي ده بنتكلم عنه، الزول زي ده لانه از كيلر لايك سلفاكير، از كيلر لايك سلفاكير كويس، از كيلر. ونيودي اديك اننا ما نسينا اللي عملته في جنوب افريقيا في قضيه بتاع ولايات، قال اننا ما بنرجع ل10 ولايات عشان في قبائل بتزعل. هسه ده ما فضيحه بالنسبه لك، رجعنا ل10 ولايات. وينو قبائل بتاعك زيلو ديل؟ قبيلتك انت كنت قاعد يزعل ده وينو؟ قبيلتك انت كنت يزعل ده وينو؟ قبيله منا كم يكون مغلين يغنن ما يكوكين قبيله لم واودوغ ياشر ولايه دا قبيله منو مغلين، قبيله من يغنن منا مغلين. So please you need to watch out, you need to watch out. مهما كان السلطه زي شنو انت تعمل حسابك، ده اهلك يو قاعدين. انت من الناس لو في سياسيين ممكن يشتغلوا يجيبوا شلوك سوا ودينكا ده ونيو دا ديجي واحد منهم. انت تشتغل عشان لو كان في مشكله بتاعت على النيل، مشكله بتاعت ارض بين الشلوك ودينكا، انت تضغط يكونوا لجنه كل يمشي يقعدوا مع الشلوك وكل يقعدوا مع دينكا. سلاطين بتاع الشلوك قاعدين، سلاطين بتاع دينكا قاعدين، سلاطين بتاع نوير قاعدين، سلاطين بتاع نيوا قاعدين، سلاطين بتاع كوما قاعدين، سلاطين بتاع مابان قاعدين، سلاطين بتاع برون قاعدين. كل القبائل دي قاعده في على النيل. سو انت القبائل دي قاعده خلي يمشي يكونوا لجنه، امشي اقعدوا مع قبائل يحلوا مشكله بتاعت قبائل، لاننا دايرين سلام بين المواطنين. ما شلوك ما يقدر يشيل دينكا برا في على النيل، ولا دينكا بقدر يشيل شلوك برا، ولا مابان ولا قبيله بقدر يشيل. كل القبائل دي قاعده في على النيل. لكن عشان انت تحافظ على منصب بتاعك you need to watch out, you need to watch out, you need to watch out كويس. you need to watch out about this. لو اننا قاعد نتكلم عن ناس ماتوا وناس الان لسه قاعده تموت. الحاجه دي اعلق فيه موضوع الزول زي ده انا بتكلم فوق. الناس قاعد يقول يا ادوارد ما قاعد يتكلم عن باغانا موم ليه؟ انا قاعد اسالكم سؤال الناس اللي قاعد يشيروا اللايف فيديو ده. انا اتكلم باغانا موم عشان اعمل شنو؟ عشان شنو مثلا يعني؟ فاغان قاعد هسه معارضه بتاع النظام، فاغان ده قاعد في السلطه في جوبا قاعد يقتل في ناس. اتكلم عن باغانا موم. ويا دينا جاك قاعد في جوبا قاعد يقتل في ناس في جوبا. لما كول ده قاعد في جوبا ده قاعد يقتل في ناس عشان تقول لي تعال اتكلم عنهم. لما كول هي هولدنج ا بوزيشن في جوبا، هل هو شغال ماسك منصب؟ هل هو ماسك في جوبا لما كول ده قاعد في منصب؟ لما كول مثلا وزير بتاع الداخليه وما قدر يحل المشاكل بتاع النزاع الموجود في على النيل، ولا ما قدر يحل المشكله بتاعه النزاع الموجود في جنجولة بين مورلي ونوير ولو نوير ودينكابور، عشان تقول لي يا ادوارد. وده كمان دل يعني دل ابناء بتاعت فدان اللي انتوا بتعملوا ده عشان تعرفوا انه ترايبل مايند سيت بتاعكم كيف، العقل القبلي والفهم القبلي موجود عندكم كيف. انا قاعد اتكلم عن الناس الماسكين الاداره بتاعت الدوله. لما كل ما ماسك اداره في دوله، فاغانا مو ما ماسك منصب في دوله عشان تقول لي يا ادوارد انت ليه ما اتكلمت عن فاغانا موم؟ ويا ايدينا جاك is opposition, جنرال بول مولونج is opposition, جنرال توماس they are opposition, ايمانويل جاوين they are opposition. طيب ده نرجع اقول لك شنو؟ اقول شنو عنهم يعني؟ اقول شنو عن الناس زين؟ بيكوز عشان انا نردي عيونك تيجي تقول لك والله يا اخي باغانا موم. لا، خلي باغان يمسك سلطه بعدك. Don't come if I did not talk about the mistake what he did. تعال سالين لو انا ما اتكلمت عنه. لكن جنرال باغانا موم، جنرال يا دينا جاك، جنرال توماس، جنرال بول مولونج، امباسادور ايمانويل جاوين، ده انا اتكلم عنه اقول عنهم شنو؟ What do I say about them? They are fighting عشان حقوق بتاع المواطنين. تقول لي نيجي نتكلم عنهم. لكن لانه انت بتنظر بتعاين الاشياء بالفهم القبلي. انه يدور لي قاعد يقدم نقد لسلفاكير، انا قاعد اقدم نقد لسلفاكير لانه سلفاكير يا الرئيس بتاع الدوله بتاع جنوب السودان، وسلفاكير موصول الاول والاخير في الدماس الحاصل في جنوب السودان الان. is the one responsible. is the one responsible. بعدين يجيني بعض الشباب يقول ناس والله معارضه ضعيفه. يا زول يا اخوي هو شوف، انا داير نوصل رساله لكل الشباب، لكل الشباب اللي انتم في المعارضه. شوف، ما في حاجه اسمه قال معارضه ضعيفه ومعارضه ده ما عنده برنامج. معارضه دي لها برنامج. الناس اللي انتم قاعدين في معارضه ديل الشباب النص ديل، واللي انتم بتحبوا السلطه ودايرين تمشي جوبا، وانتم افتكرتوا انه سلفاكير بتمشي عليه لو بكره غيروا اقعدوا مع نفسكم، راجعوا نفسكم. اي زول انت قاعد في المعارضه وانت قاعد تشوف انه سلفاكير انت مستعجل سلفا يفترض يمشي، انت يا اخوي احسن غير، راجع نفسك. افضل لك تمشي تنضم لرياض مشار ولا تنضم لسلفاكير، خليه يدخلوك امشي جوبا يقعدوك فندق، اقعد مع ناس الفنادق وكل اكلك يا اخوي ربنا يكون معك. معارضه ده
معارضه ده is taking a time. سلفاكير is not easy. ما حاجه سهل. واي زول في المعارضه اي زول شاب في جنوب السودان انت قاعد تفتكر انه اني هنا ديل سلفاكير ده يفترض يمشي الليله ده راجع حساباتك. المعارضه ده ما مكانك. معارضه ده ما مكانك. معارضه ده ما مكانك. كله ما مكانك. just go inside. ليه؟ لانه we know انه الحاصل ده كله سلفاكير وله اليات والوضع الاقليمي والنضال هتاخد. المعارضه في السودان 30 سنه. 30 سنه الناس دي قاعد تحارب في الجبهه الاسلاميه. 30 سنه ناس حزب هم ديل والحزب الشوي قاعدين يعارضوا في النظام بتاع الجبهه الاسلاميه. يعني انتوا قايلين انه مثلا خلاص اننا بقينا معارضه سلفاكير لازم يمشي الليله. اي زول انت في المعارضه وشايف نفسك انه انت المعارضه ده ما شغال انضم لحكومه. don't waste your time. الليله ده قرر مسيرك. go to انضم لسلفاكير او انضم لرياض مشار امشي جوبا. go and make the change inside the Juba. But أنا هنا already آليات النضال أنا هنستمر. and will take us 10 سنة. سلفاكير مع حكومة مع نظام قاعد يستغل الموارد بتاع الدولة عشان يحاربوه. أنا كمعارضة إننا شنو؟ إننا قاعدين نجمع قروش من أهلنا والناس بتشتغل عشان تقدر تحارب النظام. كويس؟ لو أنت شايف إنه الإمكانيات بتاع الحكومة يفترض تكون موجود في المعارضة راجع نفسك وطوالي يا أخوي انضم طوالي أمشي جوبا. Don't waste your time with opposition. Don't waste your time. وانا ماشي نكتي ما انا ماشي ندي فرص للناس. انا داير اقول للناس اللي قاعد يتكلموا دين في موضوع قبل ناس كده موضوع بتاع ambassador Gordon Boy. وطبعا يعني always I feel ashamed on him because he's my friend and I told him وانا لاقيته زمان. لكن انت لما تيجي تعمل لايف فيديو زي السلوك اللي عمله امبارح في ليج ستيت is not acceptable. And I don't want to talk about it too more because I shared the video and كلكم بتعرفوا. وده الناس سلفاكير بيجيبهم. المايندم كواليفيكيشن ده يا ناس سلفاكير بيجيبهم ده ياو زي ده. انتوا كانوا تتوقعوا كير يجيب منو يعني؟ شفتوا لكم كير يوم جاب له زور راسه شغال كويس؟ ما كير بيجيبهم ده ناس كلهم فهمهم وراسهم زي راس بتاع كير. عشان كده البيهيفير بتاعه امبارح بتاع بويدا they are behavior بتاع the government ambassadors. This is the way they behave. This is the way they behave. And this is the way they run the country. That's the way they run the country. ده الطريقة لهم قاعد يديروا الدولة. They run it like that. They run it like that. كويس. بعدها قلت لو شربت مريسة مثلا انت سكران زي السكورجي لنا ده. السكورجي اللي بجاي ده بيجي لايف فيديو سكران لط يقعد يشتم في ادوارد وايمانويل ومنو وانا قاعد اتكلم باسم قبيلة وشنو ده. كويس. يا ده the same. This is the same behaviors. ده السلوك بتاعهم. انت هتتوقع من ازيال بتاعت نظام قبلي نظام متخلف هتتوقع منهم شنو؟ ما هتتوقع يجيب ناس زي ديل. هيتوقع يجيب ناس زي ديل they behave like this. So انا ما اقدر اتكلم في ده كبير. we share the video and كويس جنوبين we need to expose anyone. لازم تعرفوا جنوبين لازم تعرفوا انه دي ناس سلفاكير قاعد يجيبهم يا ديل. عشان كده قاعدين نقول this Kir government needs to go. Kir government needs to go. معارضة داير الصبر. المعارضة داير الصبر. كويس؟ انت لو شايف انه استغير ده الليله ده معارضه ده يفترض يشيل سلفاكير برا غير رايك امشي انضم لكير طوالي. امشي لكير. امشي شوف ده محلك مع كير هناك. opposition is not your place. اخر رساله داير اقول للشعب بتاع على النيل. انا need to share the video. اولين انا كايدوارد I don't care. رياض مشاري يجيب اولين. رياض مشاري يجيب ايمانويل جون. رياض مشاري يجيب بوذا جون ابان. رياض مشاري يجيب منو يجيب جنرال بودوك يجيب جنرال نياغول. they're كلهم they are qualified people and those people they are with ايو رياض مشار. ده قرار بتاع رياض مشار. لكن ما هنا ما نخلق قبليه ونجيب حاجات ما موجود في الواقع عشان نبعد المسافات بين المواطنين بتاعنا هنا. شعب بتاع على النيل we are one people. أننا شعب واحد. أنا كونوا قاعدين في على النيل nobody go anywhere. قضايا بتاعت مشاكل بتاعت تنمية مشاكل بتاعت instability بيعالجوا we have to talk about them. لكن هنا will not reach ولا هنا دايرين نمشي برانا كشلوك دايرين نمشي برانا لا that one will not help. You are not solving anything. نشوف الأسباب شنو نهيل الأسباب and we will remain one people. نظل one people. Salva Kiir he must go. لأنه Wood is the one creating all this mess. I shared the link and I need to share the link for those they need to come in. You are highly welcome. And this is the link للناس اللي دايرين يجوا. لو في أي زول داير يجي I am sharing the link now. قضية بتاع
بالضبط كده. كير بيمشي بياخد زمن. الزول داير كير يمشي على الليله ده، وانت قاعد تشوف انه ناس جنرال توماس وناس جنرال مولون وناس جنرال لوياي وجنرال باغان وامباسادور ايمانويل يشيلوا كير الليله ده. غير برنامجك طوالي، لانه انت زول ما عندك نفس بتاع المعارضه. change your program change your program and just go and join Kir government. ما تعمل لنا ازعاج. يا المعارضه ده will take long time. Yes, we are one people. نحن ناس تعمل كالدا السبع قبائل we are one people. Nobody will divide us and nobody will divide Upper Nile. ما عندنا مشكله بتاع انه نقسم الحدود بتاع المقاطعات، نقسم مع ملكال قبيله تمشي براو وقبيله تمشي براو. لا. All of us Upper Nile state will remain one people. will remain one people. نحن شعب واحد. المشاكل اللي فيه بيعالجوا. المشكله بتاعت الوطا بيعالج. كان بقى في حكومه بيعالجوا. وكل زول بياخد حقه. كل زول بيشيل الوطا بتاعه. مشكلة ما عندنا حكومه. عشان كده قاعد نقول we need to remove سلفاكير مياردك. كويس؟ اولن لو سلفاكير جابوا بيجيبوا اولن بيجي بيحكموا قانون بتاع رابا نايل ستيت، الدستور بتاع رابا نايل ستيت. اولن يجي يحكموا. عندك مجلس تشريعي، عندك كذلك عندك وزراء معه في الحكومه، وسلفاكير رئيس والرياض بتاعه رئيس. نو خوف. انا بالنسبه لي ما في خوف. ما في خوف. يس. الناس دي كلهم كانوا ريبل. سلفاكير ده كان شنو يعني؟ كان هو سيفيليان، ما هو كان ريبل وداير يتمرد 2004 ضد جون جران. يا لاين اب. ناس كثير بيخجلوا يقولوا الكلام ده. يتحالف مع مخابرات بتاع مؤتمر وطني في السودان. دوز الليله الناس قاعده يقولوا ليله سلفاكير وطني. منو قال لكم؟ انا لو في زول داير يتداخل I will give a chance لحاجه زي 3 نفر او نفرين. What? Use the link please. الناس اللي بيضربوا لي في ماسنجر please don't call me في ماسنجر. اي زول داير يجي فوق please the link is down there. Take the link and join the discussion. Yeah, I'm seeing Ustaz Filimun. تفضل. تمام فيلمون. يا هونربل انا برجع لك. يس كلام جميل جدا. فيلمون I hope your network will help us. فيلمون جوليانو. يا أنا سامع. يا مرحبا بك. يا تفضل. أهلا وسهلا. يا لادي ما فيلمون عنده مشكله في الشبكه تقريبا. يا تفضل. سلم عليك وسلم للجمهور بدك. فعلا الموضوع اللي انت جبته موضوع مهم شديد. الزمن عندنا شوية متأخر الساعة 4 صباح، لكن أنا ساعات عشان الموضوع برضه مهم وزي ما مرة الفريق كنت يا أنا بسمعك يعني. هاي خلاص أنا أديك فرصة في المول بعد جوليانو. واصل جوليانو. يا مرحبا بك. يا تفضل. ما في مشكلة. وتو كويس ممكن يتكلم. نو فضل وبيتكلم بعدك لأنه بياخذ زمن. تفضل عشان نخليك ترجع تنوم. اوكي شكرا. انا ما برجع بنوم لانه موضوع مهم. انا داير نسمع الراي بتاع الناس التانيين برضه. موضوع اللي تكلمت فوق يا ادوارد زي ما مره الفريق هنا متعلمين شديد بالنسبه للموضوع ده، الموضوع بتاع ملكال. I think لما زول يتكلم ومره الفريق تكلمت لما انت ما قدرت تستعمل، حتى انا ما قدرت استعمل، وانا عرفت انه حاجه ده فعلا كان صعب. وانا عرفت قصدك، انت متعلم من حاجه ده من بدري شديد. حتى انت مره فاتت كنت بخشمك انه ناس كان قاعد يقولوا عنك ليه انت ما قاعد تتكلم الموضوع بتاع شرب، لكن الحمد لله الليله انت كلمت فوقه بكل وضوح بكل صراحه. يعني حتى الحاجات اللي انت شرحته اللي انت كنت موجود في الجماعات، حاجات اللي حصل لو يعملوا حاجات الشرب كله عملوا انت حكيته. حتى
الكلام اللي انت وصلته لاخونا الموجود في الحكومه دلوقتي هو ونيودا ديجو. كلام ده I think انا اقول كلام شويه بروتانا I think وانا بترجمه. اوكي. في ده مثل من يكو بدا كولكن ngana dang taw ko ba ko fanan jona dok e ngana ni dang taw udong na ci de pal te kalam mele te gutu مثلا انه زول اللي بخرب مجتمع مي بيت مي تشول هيفضل براو اي زول مش شو اللي بخرب مجتمع مي بيت مي تشول يا فيلمون جوليان انا ما اعرف مشكله. يا تفضل. يا تفضل جوليان until you come back. يا تفضل. Brother Edward, first of all, I would like to greet you and all the audience, those who are listening now. I think I'm glad to be on the show today for us to discuss the issues that are taking place in our state as well in South Sudan. Let me begin by trying to examine where the problems are. I think we have to look very critically on the issues of leadership in our country. If you look at key leadership become the symbol of our disunity in our country, and it is very, very difficult يعني لأن إحنا ناس دايرين سلام في جنوب السودان to understand why Kiir is driving country in such a way. And it is also become very difficult for those who want this peace agreement to be implemented. Before I go to the issues of appointment of General Oloin, let me say this. For those who are watching and those who are making decision-making process in this peace agreement, there is no any other authority than the RCS itself, because RCS it become the symbol or become the supreme of the decision-making process of all the parties that implementing the peace agreement. And now Kiir is dragging us in a way that peace agreement supposed not to be implemented, and that is the problems that I see in the Kiir tribal influence in our political system. Let's look at the issues before I go to the case. So if you look at the issues, why I said that Kiir become the symbol of tribal representation in our country. So there are a lot of concerns brought by South Sudanese. Kiir never resolved them. Okay, so let the first problem that brought to Kiir, or people of South Sudan brought to Kiir, is the issue of ABA. Okay, the issue of ABA, we've been crying that Kiir has to resolve that issue, but Kiir is not looking at it as a priority for South Sudanese, because in his ideology, leadership, he thinks that ABA is a different country, and the people of ABA are dying, and he doesn't want to intervene. He doesn't want to talk about it, because you see those people as not under his leadership. And that is the concern he's supposed to be doing as a leader, as a president. He never did it. Okay? So we also look at the issues of Jongule. How many times the people of Jongule brought the concern to Kiir so that he can resolve? Kiir never done anything, because he see Jongule as a place that he doesn't care. Okay? A place that only is a place of rebel, and he never consider those who are supporting him. And this is the problems that we are facing. Because now, as we speak, the people of Jonglei killing themselves there, and Kiir is sitting in J1. He doesn't want to do anything. He doesn't want to resolve the issue of ABA, the issue of Jonglei, because he doesn't care. Okay,
He doesn't care. And that is one of the concern. He's supposed to act as a leader, but he never acted. Okay. So the other concern also, if you look, the issue of Equatoria. Okay, we have a problems in Equatoria here. The problem of cattle, destroying farms. How many Mahdi people they went to Kir and brought the reports that resolved the issue of cattle. Kir never, resolved that issue because you see, it's not his priority. You see Equatoria as a different people. Okay, a people that he doesn't care about, a people that he doesn't, lead them, and this is the problems. Okay, that we see in Kir leadership. So the other concern that brought to him is the concern of our people, the Maban people in northern Upper Nile. Okay, James Waniga, when the war happened in 2017, James Waniga was delegated by Kir, and he went to northern Upper Nile to investigate the case, and the case was brought on the Kir table. Until now, Kir said it on the issue of Maban. He doesn't care because he is taking the control of that area. Because the moment he intervene and solve that problems, then we, the Maban people, we can reclaim, our fair share in the petroleum areas. He never acted, okay? He never acted, and he never done anything. The report is now with James Waniga because he was the one who went to investigate the case in 2017. He never did it. And this is the issues that I want South Sudanese to understand. We have a leader who occupied J1. He doesn't care about other people. He just cares about his own tribes. Okay? So why I brought this issue? The issues of Equatoria, the issue of Maban, the issue of Abyei, the issue of Jonglei. Because I want to draw the attention of how Kir divided the Upper Nile for the purpose of his interests. Look at what happened in Ruweng. So when Ruweng begin to complain about, they want to have administrative area, Kir immediately jumped on the case and then divided, Unity State into two areas. Administrative area, he separated Dinka from the Nuer, and now he created the problem that will never end, even in the century. Because he become the symbol of, he representing Dinka, and he see Nuer as other people, and then he want to solve that problem, giving that people the administrative area, and those people, they're looking at him as a symbol of their representation. And in where they see Kir as a different person. That is the problem we see in Kir leadership. Kir is not our leader. He's a leader who represents the interests, of the people that, giving him right or giving him resources. And that is the problems. Let's look at the interest of the issue of Jonglei. When Bibor, he given the Bibor people administrative area. Yes, Bibor, historically, we know that it is a great land, okay? But Kir sided with the Yawa to make sure that, Bibor will be given administrative area so that he can control the wealth that is in Bibor. And that is the problems. So now we are coming to Upper Nile, okay? When you look at Upper Nile now, what Kir is doing is the same mindset that he did to Ruweng State. And I believe it's not going to happen. It is not going to happen. Sorry, somebody called me. The mindset that he did in Bibor, now he's doing it in Upper Nile. And that is what we all need to be very serious. We don't want that to repeat itself in Upper Nile again. Because what Kir is doing, he's doing not to bring peace to our people. So what he's doing is, he wants to make sure that people has to divide it. And when we divide ourselves, then Kir will be busy, looting our resources. Okay? Why I'm saying this? So go to Malud now. There is no any roads take, people from Malud to Poloj. There is no road. Yes. And Poloj is the center of our economic, our economic place. Even in addition to that, Philemon, there is no road will take people from Foloj to Jamam or to Buin, to Maban areas. There is no road. Definitely. That is what I'm trying to narrate here. Okay? Continue. The people of Padang, they just driven by tribal mentality. They don't see their benefits. Okay? Why I'm giving the example of Malut?
Because Malut supposed to be the most developed, county now as we speak. But because Kir divided them, Kir understood that by dividing them with the neighbors, they would be able to, be busy fighting with their neighbors, and then Kir is, extracting the wealth of the county and then taking to some areas. And that is one thing I want my people in Malut, they have to wake up. Don't be siding with people that saying that, oh, we are a Padang association. What is the definition of Padang association? I know that Padang is a group of people. Padang is a Bible, okay? It's a language in the Bible, okay? So those who are driving this case of Padang association, they are Dr. Harun Runwal. Okay, let me spell them out, because they are the one who are taking the wealth of their own land and then, leaving the people suffering under severe, hunger in that area. And that is the things that we don't need that to continue. Okay, we don't need that to continue, because we want to stop that. We want to send a message to Kir: Upper Nile must remain united. We don't want, Upper Nile to be divided because of the wealth. Upper Nile should not be divided because of, I'm a Maban, I'm a Dinka, I'm a Shuluk, I'm a Koma, I'm a Nuer. That is not the way we're supposed to be running our country. We should look at the welfare of our people. Are our resources benefiting our people? Does our people getting anything from the government? These are the questions that, the normal person, the intellectual, they should be thinking about. And instead of saying, oh, we are a Padang, we want to have our own administrative area. So what do you want to do with administrative area? Do you see what happened in ABA, administrative areas? That should be served as example for those who are saying that we want our administrative areas. You have to look at the Ruweng. In coming days, you will see the problem in Ruweng State, because it was created based on the tribal mentality. It was not created based on the philosophy, okay? And those are the problems. Sometimes when I think about this, I should, go soon and tell my neighbor that living together as a people of that land is the most important than saying that I want to be an administrative area. You cannot take us away from the land. We cannot take you away from the land. We all have to create the environment that we should be living peacefully. Okay, and these are the message that I want to send to the people that saying that we need our administrative area. Let me come to the issue of Ulay that dragging us crazy these days. Okay, so let me say this. I want to ask those who are saying that Kir has to reject Ulay, not to be appointed. In which article in agreement that say he give Kir the power to say that reject the ideas of IO, to nominate whoever they want. Okay, so if you look at the chapter 1, it's talking about the power sharing responsibilities. Kir has no right to reject whoever he appoint. Kir has no right to to impose his own ideas on IO, because peace agreement is the law. Peace agreement is the supreme constitution that guiding us these days, so that we can put our country together and make sure that peace has to resume in our area, our country. And that is what it is. But to reject Ulwen, it is a declaration of war. Let me say this. To reject Ulwen, then Kir is declaring that the peace agreement is dead. This is I want to say it very clearly. Because you cannot impose your ideas on the IO. Because IO is a partner in the peace. And IO will bring whoever they want to bring. You cannot impose your ideas. And that's what Kir doing. Okay? So if Kir rejected Ulwen not to be a governor, then Kir is declaring that the peace agreement is dead. And we are going back to square one. And that is the thing he should be understand. And that's the thing he should know, that we are watching. Because we don't want that to happen. If Riek Machar want to bring Ulwen, bring whoever you want to bring, it is up to IO. It is not up to government. It is not up to Padang. It is not up to government supporters. Because the peace agreement says we never rejected their candidate that has been imposed on the people. Louis Lebon is imposed on the people. Joseph Mantul imposed on the people. Yes. Did we reject it? No, we didn't reject it. Okay, because we have to respect what is written in the agreement. And that is what we should be following. If Kir is smart, if Kir is a smart president, he should not reject the idea of IO bringing Ulwen. He should welcome that. And then
Let deal with it in the day. And they should, sit down with the people. If people oppose, then it will be against the people of Upper Nile. They can consult themselves and then sit down with the IO members, and then they can voice out their concerns. But to write a letter and saying that we, the Padang, we don't want Ulan, who are you? Yes, you are a citizen. Like Maban, you are a citizen of Upper Nile. Like Denka, Koma, you are a citizen of Upper Nile. Like any tribes, who are you to reject? Okay, so let me correct this. Any group in Upper Nile, they don't have any right to reject the appointment of IO or appointment of the government, because the agreement says, okay, if the concern about Ulan committed atrocities, then they are wrong. Ulan is not the first suspect. Okay, if we go back to the by the first suspect, the country is key the first suspect. If there is a person that will be taken to court right now, it is killing himself. Philemon, try to come back. You are facing internet problem. Tal Raja Tane Philemon. Let me welcome Bashmandis Dominic and Tofik wa Kwad Mayan. Giuliano, أنا شايفك تاد, but people are complaining. حاول غير لأنه هنا في official show أنت ماشي بدرس بتاعت حمام وكده. So try to change it. Then I can bring you back again. By the way, I in the main with 45 minutes. أنا بمشي شغل side name. So I will because أنا بكون قاعد لأنسى واحدة ونص. So let us try to give 5 minutes to each. Then we'll be able to give Bashmandis Dominic. I thank you. I will try to be brief because of what you have just said. Let me say hi to you. Yeah, Philemon, I will give you a chance after Jamadel. Let me say hi to you, and good enough. Philemon has come to the main the discussant up here, and to the viewers of Voice of People. Anna, I think all of us are South Sudanese, and by virtue of us being South Sudanese, we are also too old to talk on some of these problems that are happening in South Sudan, and because of one fact, in that most of these problems are basically cross-cutting. And I try to agree with you when you said earlier that President Kiir, so long the guy is actually in the helm, we shouldn't be expecting that the problem of this South Sudan will just go away, because Salva Kiir in and of itself is a complicit question. And in fact, he's the reason as to why today South Sudan has degenerated into a conflict like this. But let me say this. I think the problems of also Al-Nile in general, and Malakal in particular, you see the Maban, these Apadang and Shuluk area. This problem has been overdue. And the tragedy of it is that it has always been adjourned. And adjourned because of the problems that are in the country. And people will want to deviate it to later dates. And the danger of it is that generations that are so young would now come and try now to assume on the historical narratives, based on what is being said to them. And the tragedy is always what is being said to a particular community, is said on the basis of that interest. And you will come and realize that guys are discussing things that are supposed to be obvious. If the communities of these places to come and sit down and agree, I think solution will be found. But what we are seeing currently is that there is a tendency where the political establishment in Juba is trying actually to side with the views of one particular community, and we have seen it in the appointment of Ulony. The rejection of Ulony is none other than an indication that Salva Kiir in Juba is actually siding with his tribesmen.
you know, and that one in and of itself is going to create a lot of division in this country. And that is why I agree with Philemon in its earlier narrative that the current dispensation is going to generate problems that it will be very difficult for the future generations of this area to solve it, you know. So Salva Kiir must really go, so that the communities of these areas, the elders of these areas, will come and sit, so that they can be able to now historically determine, you know, where is the land at a certain particular time in history. I agree that the agreement in and of itself was made so very difficult. And that is why we have said it before, that Salva Kiir is not interested in this agreement. And every time and now he will bring out conditions that will tend to make the protagonist look so bad, so that at the end of the day, if conflicts is to generate, then the other partners in the persons of the IO is to be blamed. That is exactly what he has wanted to do. But otherwise, the agreement is very clear in terms of, you know, the responsibilities of each and every partner. He doesn't have the right to dictate, you know. He doesn't have the right to dictate at all on the provisions of this agreement. And if the narrative is that, you know, Ulwan forces is so intact, they didn't go to the cantonment, we were supposed to ask ourselves how many of these forces that were supposed to go to the cantonment. You know, how many of them? It is only 83,000. This was supposed to constitute the unified forces. The other forces would at a later date, you know, be reintegrated. And if the political will is there, on Salva Kiir, then the reintegration of these forces would have been so smooth. Why didn't he not release the money? Okay, if it is a matter of atrocities, the agreement talk of the hybrid court. The agreement talks of the hybrid court. Why don't he form? Let the hybrid court be formed, so that the perpetrators of this heinous crime will be brought to book. The Abasanjo report is there, you know, to vindicate, you know, and to vilify whoever has done what. Some of these things we know it, okay? So Kiir has turned to become a tribal leader. And these things we've been saying it from time immemorial. And if you think we are lying, look at his appointment. The appointment of Salva Kiir is just tribally. For the people of these areas, I know there's some historical records. There are some historical facts. You know, let the people go and revisit. Even some of us who were actually Luo, we know the genesis is how we became part and parcel of that Luo kingdom, and how we ended up even in Equatoria, and some of us went up to Uganda. Those are historical facts. You will never rule it out. So we have to sit down, so that at least some of these problems of this country would have been solved, rather than people coming and, you know, claiming going for administrative area. What about these states? These states, there are administrative areas. What is it? And that is why we are asking for a federal system of governance, you know, so that at least we can be able to take Sultan al-Lashab. So my brother, yeah, let me conclude and finish with this, and then I'll go down. I think you are really right when you alluded to the fact that the problem, and the people of South Sudan must really understand these things very well, that the leadership that we have in Juba is actually the leadership that generates all these kind of troubles that we are seeing in South Sudan. Now, whether this is in Jongole area, you know, whether this is in Eastern Equatoria area, whether this is in the Maniland area, whether this is in Tonj area, you know, whether this is in Bentiu and all these kinds of areas. Because where else do you think these guys are getting these weapons from? Most of these guys are generals that Kiir is the one actually supporting them. And if you were to have a responsible government, that government would have actually sit on the fundamentals of how a country should be run, you know, and not
creating these administrative areas, that favors particular community. The communities of these areas are not even benefiting from this oil. This oil is ending up in J1, and you never even know. Today's will come, what we will be left with, it's actually a degradation in the environment. Currently the people of these areas are dying. These are some of the things that we need to see to it that is being stopped. So I thank you very much, my brother. Yeah, thank you. شكرا جزيلا باشمهندس دومينيك. Actually, like I said earlier, I am running out of time. لأن داير أقوله للمشاهدين will come and talk again. I know في ناس اللي عمالين commented me كإدوارد I don't have any problem إنه آيو ده بيجيب منو. يجيب أولان يجيب فيلمون داوود يجيب whoever آيو بيجيبه. We have to accept إنه ده choice بتاع دكتور مشار. This is what is very important to all of us as people of Upper Nile. Number 2, we need to keep our unity. I know we was divided by government, but we need the remain one. الفضل we need to keep it. لأنه نحن لو قلنا هنا يا جماعة نحن الوضع ده مشى بيكون صعب في المستقبل. We can be together as a people of Upper Nile. So we need to keep our unity. Then look to Gidai Gibel, and I'm very clear in that point. So shukran Bajman Dominic. Let me give floor to Tawfiq. Thank you, Comrade Edward, and I would like to greet the audience and also the fellow speakers. And I thank you for hosting the show, and I think it's important that we need to have this discussion as citizens of the country. And besides, we as people of Upper Nile, we need to have these discussions. And you guys have said everything. You have said everything that I wanted to say. And the Nokta with the Padang rejected Ulan. This is what I want to say, and this is what I have been saying. Padang as a community, they have the right to voice their displeasure against Ayo choice for governor. But what they don't have is this. They don't have to, like what's called, intimidate, incite violence by using tribalism or hatred for General Ulay to decide who gets to become Ayo governor for Upper Nile. Like I said earlier, if they really know that General Ulay is a threat to their security, what a Padang community would have done is this. They would have called people of Upper Nile and said, guys, we have been hearing rumors, although we don't know whether it's true or not, that General Ulay will be appointed by the Ayo as governor of our state. And given the history we have with General Ulay, we don't feel safe for him to become our governor. So let us come together so that we will not be accused as being tribalistic people, or having hatred against Ulay. So let us ask Ayo to change their choice if Ulay indeed is their choice to become our governor. They didn't do that. You know what, everyone who is watching this, you see the social media campaign. It is them who are threatening peace. They are the ones who are threatening General Ulay. So please, let us not give President Kiir an opportunity to take our country back to war. If Kiir wants to take our country back to war, let him do it at his own accord, on his own accord. And you, the civilian, please don't be misled and don't be used. We have to read the agreement. The agreement is between the government of South Sudan and the SPLM-IO. So in this case, since SPLM-IO have been given Upper Nile State, the responsibility to choose or appoint or select a governor falls on IO. So a section of tribe or resident should not impose their beliefs on the movement or hold the state and the country hostage because they don't like a person. That is unacceptable. That is unacceptable. It is them, our brothers of Apadang, they are a security threat to themselves.
We never heard anything from General Ulang recently saying whether he wants to be the governor or whether he wants to kill people of Apadan. We haven't heard anything from him. The only thing we know is what has been recorded on the video where he was interviewed. That's the only thing I can remember so far. I always stand for peace, reconciliation, and unity of people of South Sudan and people of Upper Nile. President Kiir cannot reject IO choice. And as all of you know, I am not a member of the IO and I'm not a supporter of the IO. But I am trying to save lives, whereby our citizens should not start rebellion or start hurting one another. Let him destroy the country as he has been destroying. Let him do it so that the international community, including the IGAD and African Union, will hold President Kiir accountable and responsible for derailing the peace. As of now, President Kiir has been using our brothers from Apadan to derail the peace. This is unacceptable. General Ulon is not a threat. If he was a threat before, he would not be a threat. Now, because I am running out of time, I'm going to work. Once Okay, again, you can go. my fellow people of Thank you. Sudan and Upper Nile, let us peace, reconciliation. Thank you, Comrade Edward, and thank you, everybody. Let us go for unity. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you so much, Comrade Philemon, Comrade Tawfiq. كواد خلينا ندي جوليانو قبل كان هنا 5 دقائق. أنا يا جماعة أنا بديكم. I'm not going to bring more people because I'm going to work in 30 minutes. So yeah, Juliano, let me give you 5 minutes. عشان تفضل يا شكرا. كوات ارجع تاني يا كوات سوري باي ميستيك يا فضل. بسلم عليك إدوارد وبسلم للجمهور بتاعك واخواني اللي اتكلموا قدامي. انا جيت قبل انا كنت 3 لكن انا بس داير اتكلم في حتتين كده معينين. في الاول انا ما انسان سياسي، وانا ما اتكلم في كلام سياسه كثير شديد، لكن انا بس داير اقول راي بتاعي كمواطن، ما انسان سياسي. انا داير اتكلم في الموضوع بتاع الملكات اللي انت عملتها قبل، ومره اللي فاتت اتكلمت عنه برضه، لكن انا داير اضيف حاجتين بالنسبه للكلام بتاع اخواننا في ابدا. زي ما هنا عارفين وسامعين هم the claiming ملكال و the claiming حاجات كتير لملكال، لكن انا داير في حاجات كده هنا لازم نحطهم في المكان بتاعه. هم متوقعين انه حكومه في اتجاه بتاعهم. That's where the claim start come from، انه حكومه في اتجاه بتاعهم. لكن بس انا داير اقول بس مثل بسيط يا ادوارد، كلام بس example. لو حصل الليله يوم من الايام، لو حصل الليله بس قال للشرق انا بديكم ارض بتاعكم وتعالوا انضموا معي، وزي ما هنا عارفين سلفة باي ثمن، ممكن اي ثمن بقى في السلطه ممكن يعمل اي حاجه. فور اكزامبل، هل هنا ما نكون جيران ثاني معهم؟ هل هنا ما نكون علاقه معهم؟ اكيد هيكون لنا علاقه معهم. لكن هم لازم يعرفوا على اساس انه لما انت حكومه يكون في طرفك، حكومه ممكن يكون الليله يكون ماشي برضه زي ما هي متوقع. هسه السلام هنا قاعد نقوله ده، السلام ده وقعوه لكن لسه قاعد نناقشه. السلام علينا قاعد نقول السلام في الجنوب ده، هنا هسه قاعدين برا تعبانين عشان السلام ده، لكن السلام ده لسه لحد هسه لسه قاعد نناقشه، ما في سلام ذاته. السلام ده وقعوه لكن لسه قاعد نناقشه. انا رحت براو بجانب بتاعه. بالنسبه للموضوع بتاع شلوك وموضوع بتاع الجنوب بصفه عامه، انا من على انا شلوكاوي،
هنا متعلمين لكن ما في زول عارف علم بتاعنا هنا الشلوك، لان هنا ما قاعد نتكلم وجع بتاعنا. كلامنا زمان انه الجنوبيين لازم يعرفوا علام بتاع الناس التانيين. كان انت في بارغزال ولا كان في السوائيه، انت لازم تعرف علام بتاع الناس التانيين. بشر ما هي متعلمين. وانا قاعد اقول دائما وابدا مشكله بتاع الجنوب ده، لو انت سالت زول زي زول لما انت للدكتور وعندك وجع في جسمك، الدكتور بيقول لك اسمع تو كده احسب وجع بتاعك ده من 10 من 1 ل 10. انا متاكد ان ناس عديل ده بتاعنا ل 11، ممكن يكون في بارغزال بتاعه ل5. اخواننا في بارغزال ممكن نقول علم بتاعهم 5، اخواننا في السوايع ممكن نقول العلم بتاعهم 4، لكن هنا في على النيل العلم بتاعنا 11. باقي لك دقيقه. العلم بتاعنا في على النيل 11. عشان كده قاعد نقول لاخواننا في بعض الولايات وانتوا حسبونا في على النيل هنا اذا علينا شديد. على النيل انتهى، على النيل ده ما في. يعني الجنوبيين عارفين ولا ما في؟ على النيل ده ما في. سو كلام اللي قاعد يقولوا ده هنا متعلمين، برغم اننا قاعدين برا واي حاجه، لكن هنا متاثرين بالكلام بتاع ملك الله. انا ما اطول في زمنك يا ادوارد، لكن هنا هنتكلم ثاني. الحمد لله انت جبت فتحت برنامج ده، لكن نتمنى يكون في علاقات ثانيه. وانا بتمنى لاخواننا يشيلوا برضه هم يطلعوا يتكلموا، هم يطلعوا يتكلموا يقولوا وجع بتاعهم اثر متعلمين كيف. السكوت ده يبقى بخلي ذاته انه الناس يقولوا اسمع انه حق، ما نسكت. ثانك يو. الراي بتاعك قول كلامك، قول لنفسك وجع بتاعك شنو، عشان الجنوبيين ده الثانيين يعرفوا هنا شنو متاثرين، هنا تعبانين. ويا صاحبي يا شكرا and good night. Thank you Edward. Yeah, good night. God bless you. Thank you. Yeah. مرحبا بك. اس بي شوك يويل انا بديك اخر زول. يا اس بي شوك take your 5 minutes. انت قاعد تسمعني؟ يا انا قاعد اسمعك. يا تفضل take your 5 minutes bro. Okay, first of all, I would like to greet all South Sudanese wherever they are, and my special salute to the Upper Nile citizen, those who found themselves in 13 home, because Upper Nile it is home of 13 counties. Most of the people maybe they are watching from different locations and they are just hearing concern of the Upper Nile. But they don't know how does the Upper Nile 13 counties have come from. I'm very sure with the Upper Nile have been divided into 13 counties, it was not the reason of violence. There was no any occurrence of violence in Upper Nile that led to the division of the 13 counties. It was the administrative concern so that the development can be expanded into headed position. So I can take you to that 13 counties. Number 1, Ulang. Number 2, Maiwut. Number 3, Nasser. Number 4, Longoshuk. Those are for Nuer. They are 4 counties. And then when you come to Pachora, Manyo, Malakal, or Makal, and then Panyikam, those you call them Pocholo community. And then you come to Malut, Rang, Akoko, and Baliet. Those are for Dinka. And then the only one it is Maban for the Maban community. These are the people who deserve not to be divided into any other position rather than to be in Upper Nile state. Maybe I can talk as a person who is very annoyed, but I'm very annoyed because the policy that I have been seeing President Kiir is trying to bring to Upper Nile, that is not the solution to any conflict, rather than bringing endless conflict to Greater Upper Nile. So my question, which I can divide, which I can even define by myself, is who is worse than who between President Kiir and Johnson Ulun, and then what have brought them to the day of today to be the leader of all people. Johnson Ulun have raised a movement because of the issue, land issues that have been grabbed from them. Also, Salva Kiir have murdered Nuer because of the political concern. Now, who is the best?
Okay, leave that one. After we have come to the peace agreement, there is no any other party can reject the other party choice because all of them, they are former enemies. But something called agreement brought them together. That is what I can highlight, that Kir leadership has no right to reject whoever have been appointed by the SPLM, IO, or any other political party. If I may come to this concern, my fellow community, Upper Dam, they are now in a new position. They are claiming a concern of saying that they want to leave Upper Nile, or they want to be a different area, administrative area, because of the shallow concern. For this issue, land issue, to me, won't be solved through the community's administrative area. Because if the administrative area solve the issue of land, I believe now Low Nuer and this one and Murle could have ended the war. Also, Misiria and Dinka from Abyei, they could have ended the war. Also, if it is solving the land issues again, why can't President Kiir divide his own state where there is a people from Lul? They are being always complaining about the land. If the President Kiir is in a position to just suppress the people that are having a problem because of issue of land, he could have started from his home country, from his home state. To me, again, what I can also tell Apadang is, if you are singing that song to end the conflict, I'm very sure you are going to invite a new conflict. Because if Kir managed to separate you from Upper Nile, I believe you have a border with Bulang, you have border with the Nazar, you have border with another community. So are you going to claim a different land that will not be yours? Thereafter, it will bring a new problem among our community. So to me, my advice is the decision of state or any community administrative area because of land issues, that one is not a solution. The solution is to come together and have a dialogue so that we can understand each other. Thank you. The other one that I can put is... Yeah, actually, your minute, they're finished, but let me give you 1 minute. Okay, yeah. Also, the other concern, our people are being pulled because of the oil concern. Does the pollute oil as benefiting Dinka? Does the pollute oil benefiting Dinka? I was in Pollute in 2012, and there was no school. Imagine people are being brought from Juba, from other different areas, to come and grab money in Pollute. But while the local citizens are suffering, they are not even gaining anything there. There's no school in Pollute. People are going to Ram so that they can get a better education. People are going to Malut town so that they can get a better education. Where is the benefit of oil you are claiming? So that one, it is rather than being full to go and stay as a local farmer with nothing. But the boss, who is called Salva Kiir, will employ his own community to go and utilize the sand in that particular area. So again, my last concern is what I can tell people. People of Upper Nile are not violent. That is my own point that I got when I grown up in Upper Nile. I've never seen Nuer taking or launching any attack to Dinka without any other political concern. Also the same to Shuluk and the Dinka. They have never attacked each other. But if you are going to Jonglei, you will see what is happening. If you are going to Unity State, you will see. So people of Upper Nile, they are only being used with the political agenda by the different group. That is the reason why they will go and find themselves, they are fighting there. But they have never attacked each other. So in that concern, I'm very, very concerned about Upper Nile. Upper Nile shouldn't be divided because of Salva Kiir agenda. This is the policy of 32, but he's trying to bring it in other color. He tried to leave that color because it is new to everybody. Johnson Ulun is an Upper Nile son, is an Upper Nile leader. He has a right to demonstrate whatever he wants to be. But that one doesn't mean he can be prevented not to be the leader of that particular area. Upper Nile, it is belong to all 5 communities, which include Dinka. So let those Dinka be blindfolded by specific people that have a very concern in Juba. Also, for example, if now, just imagine, if the Sudan have divided into 3 countries, are you going to leave
Upper Nile and go to Baragazal because of Dinka name. My friend, my people, let us not fool ourselves. Nuer from Upper Nile will be the members of Upper Nile community. They wouldn't be members of the unity state because there is a Nuer there. So that is my last message. I can say I'm totally disagree with any administrative area, either it is for Nuer or it is for Shulu. Thank you. Thank you so much, my young brother, SB Shock. Really, thank you so much. Thank you so much, and keep that spirit. Upper Nile is still great. Shukran jaziran. Shukran. Yeah, shukran. Shukran. Well articulated. Thank you so much. My brother Ayuel, and welcome Maulana Teresa. Ayuel, yeah. انت سامعني؟ انا سامعك، اتفضل. اوكي شكرا ادوارد للفرصه اللي انت اديتني له ده انا بفتكره ده برجع الشكر لك ده حاجه كويس على اساس الناس تتكلم في حاجات بتاعت البلد مهما كانت هي صعبه كيف. نعم. مشكله بتاعت الملكات الاولى الحاصل اليومين ده الحاجه ده نزل يعني ما في زول له يد فوقه. اوكي ما في مواطن له يد فوقه. الحاجه ده جابوا السياسيين. اوكي الحاجه ده الصفوه بتاعتنا اللي هنا بنشوفه كناسنا او كقيادات بتاعنا هم اللي خلقوا الازمه ده والحاجه دي نزل في راسنا زي طوفان. اوكي نعم. هاي سو انت اذا رجعت لورا شويه يعني انت بتشوف انا كل كم يوم من الايام كان حليف بتاع الحكومه. Exactly. Yes, right. وقاتل في ملكال. Yes. بتاع الحكومه وحتى قرب هو يستشهد ولا قرب يموت حتى واصاب في واحد من المعارك وده حقيقه. اوكي لازم الناس تخطها في اعتبار. وانا دايما لك في حاجه معينه عشان انت تستمر. كلام انت قاعد تقوله ده في زول قبل شويه كتب لي لانه اونلاين في 2004 في 2013 ل 14 جاب الناس بتاع اثار من اثار وجابهم سكنوا في ورجوك. انت الناس اننا كل ناس بتاع ملكال اننا بنعرف الكلام ده. كذلك ناس اثار فروم باليت، الناس كانوا باليت برضه مع الايو رياض مشارو كده جابهم برضه وجابهم داخل المكيم في ملكال. الليله الناس دي كلها قاعدين ينكروا، الناس قاعدين في جوبا بينكروا انه ما عمل الكلام ده واصل. عندي جزء ريكورد عن السوري. انا ده اقول لك شنو؟ بان ده ما في زول يثبت في حاجه واحد. اوكي ده يعتبر شغل سياسي. انت ده زي تغيير بتاع مقايد او مسائل بتاع مصالح. اوكي مصلحه بتاعنا لقيته في حته ده انا بضم له حته ده، لقيت مصلحه بتاعي ده انا بضم له هناك. ده ايجاد بتاع المصالح لانه الناس لافين في حته سياسي. ما حكايه بتاعت مثلا انا عندي موقف، انا موقف منطلق منه كويس. اللي زاد تين بلا انا بقول لك جاء موت بتاعت نائب بتاعه. اوكي اللي هو اللي اتقتل في اللي هو كوكا. اوكي يس هذا الموضوع خلى زول ياخذ موقف ضد الحكومه وضد اي زول بيشوفوا مع الحكومه. وانتوا زي ما شفتوا عمل شنو. اوكي كويس. اللي انا داير اقوله بان اولن زادو ما افتكر ما هو موقفه حاليا، حتى ما موقفه ما ممكن تسميه زول بتاع تديو درجه تديو 100%. ده زول ده بتاع ايوه ما انا ما بديو درجه ده. اوكي انا بديو درجه لكن ما بديو 100% بتاع ايوه. اوكي ده شغل بتاع المصالح كويس. اللي ازم الحاجه بشكل اكثر انت بيسموه شنو ده اولوي موضوع الخلاوي يتمرد قضيه بتاع دينكا. حتى المشكله اللي هو قاعد شاكل فوق ده موضوع بتاع دينكا، لانه دينكا وهو زي ما بيشوف بان دينكا اخذ جزء من المناطق بتاعه وهو حامل سلاح عشان دينكا كويس. حتى في المسائل السياسيه هو قاعد يحارب ده، قاعد يحارب على اساس بس هو يوصل لهدف بتاعه معين.
زي ما هو كان بيقول لك بيصرح في واحد من الحاجات معينه. انا بهذا بشكل على اساس انا اوصل لهدف بتاعي. ما هو ما عنده مصلحه في مسائل سياسيه ده. اوكي كويس. ف ولن اعلن بنفسه بانه هو ضد دينكا بتاع فدان، وهو بيحارب عشان كده، وده خلى هسه جاب الموضوع ثاني، جاب الموضوع للمرحله ده بانه هو يجي يعين، هو داير يكون حاكم على فدان، وفي حين هو اعلن في فتره من الفترات انه هو اتمرد ضد دينكا. اسمع ايوه عشان تتواصل انا ما اقدر اقطع عشان ما تقول بعدين الدور قاعد يقطعني. في زول كتب لك يريماين يو انت هسه قاعد تستخدم اسم بتاع دينكا انه والله انت حارب ضد دينكا. you have to you need to appreciate because انا قبل انا قلت حتى شنو قلت قاعد اقوله في على النيل ده الاسم اللغط بتاع ابدا اللي جايبينه كده ده وهمي ده we supposed to separate this because شنو دقيقه انا ما قاعد اتكلم مع الكلام ده ما انا يا خلاص انا عشان اخليك تواصل انا قاعد اقول مجريات بتاعت اولونج، انا متابع مجريات بتاعت اولونج. انا داير اوضح حاجه بس يعني ما دينكا، انا بس داير نعمل كوركشن لانه لما نقول دينكا معناه والله انه مشكله مع دينكا بتاع بور، انه مشكله مع دينكا بتاع اي ماشي، بس انا كان داير اقول لك بابا غزال يا واصل سو ده خلى هسه الدينك هو المناطق بتاعت مناطق بتاع فدان في على النيل رفضوا اولونج بالموقف، اخذوا اولونج زمانك كويس. ده الموقف اللي حصل كويس. ف انا افتكر ده ما حاجه ممكن انت تقول بنا مثلا حاجه ده بسيط من زول يعلن حرب ضدك ويقول بنا انا شلت السلاح ده خليك من المعمعة بتاع جنوب السودان ده كله. لا انا عندي ناس معينين انا بحارب من اجلهم، او عندي اعداء معينين. انت كيف تجي تكون ثاني انت حاكم وجلاد بالنسبه لي؟ ما ينفع. انت يعتبر زي زول عندك مفروض مناطق بتاعت الافدان وشلوك مفروض يكون عندهم طريقه اذا عملوا به او اليه لحل المشكله ده. الخمسه دقائق بتاعك انت خلينا اديك دقيقه واحد لانه باقي لي 10 دقائق انا داير امشي الشغل. اديك دقيقه واحد عشان بعد اقول لك تريزا تفضل. كويس يا دي دقيقه واحد. انا الكلام اللي انا بقوله بان انا شايف حتى الجنوبيين بيقولوا المفروض ابدا ما يوصلوا للحته ده، انه ما يطالبوا ما يقدموا الوضع اللي هم بيشوفوه. حتى الراي بتاعهم في القضيه ده المفروض يكونوا ساكتين. لا زول يسكت. انت اذا بيجيبوا لك انت الزول اللي هو قاتلك كويس، هو زول هو عدوك واعلن بنفسه بانه هو عدوك، فدان ما قال ما كان ما عنده مشكله ما السؤال اللي خلى والله يعلن شنو يا ايوال، اللي خلى والله يعلن شنو انه هو ضد الناس ضد دينكا اللي عليك ودينكا بتاع اثار شنو؟ انت وضع الكلام ده عشان برضه القضيه بتاعت ده الطبيعي. بنا اي بلد في قضايا بتاعت حدود، قضايا بتاعت مناطق، ده حاجه طبيعي وبتم في قضايا وين كويس. اي ده حاجه موجود، انا بقول لك ده حاجه موجود. اولن ما ممكن يعمل نفس الشرعي للشلوك ويقول مثلا انا اللي بقدر انا مثلا احقق عداله. اوكي بياخذ مناطق بتاع الشلوك ده، هو زاد الطين بله كده كويس. يا المهم 5 دقائق بتاعك انت. شكرا يا انا باقي لي 30 دقيقه عشان انا امشي على الشغل. يا شكرا تريزا. انت سامعني؟ انا سامع. يا اولا شكرا ندور دار احييك ودار احيي كل المشاهدين والكل المتحدثين بتاعك. فقضية ده أنا داير أقول إنه ده ما قضية ساكت، لكن ده قضية محورية، وده بيرجعنا لأساس أصلا لو الاتفاقية تم تنفيذه في المقام الأول. بس في حاجة بسيطة أنا داير نقوله قبل ما أدخل، اللي هو التعويل بتاع الكلام. كلنا شاهدنا فيديوهات بتاع جونسون أولين
Johnson Oleng, he made it clear that I'm fighting because of my land. I'm fighting because of my land. Naman amal ma interview ma munu ma ism munu da Malaka UN قال له طيب ما انت قلت انت قاعد تقول انه قاعد تشاكل موضوع ارض بتاعك انت كنت مع ناس ابدا لكن هسه حاليا انت جيت وحتى مع ناس جماعه ديل بتاع ناس جورج اسمه منو ده كان ذكرني اسم جورج اطور قال لا ما مشكله احنا اول نشاكل نوحد مع ناس جورج اطور لانه اسمه منو ده المذيع ده اسم شنو بتاع التوجيه ملاك وين ملاك قال له يا اخي ما جورج اطور ده دنكاوي انت مالك مشيت وحتى معه قال لا ما مشكله احنا بنشاكل بنتوحد بعدين نحل مشاكلنا مع جيراننا هنا. شوف انا قاعد اشوف تعويل ده مين ومبارك كلام ده قاعدين يقولوا يس يا اخي زول ده قال كلام واضح انا بشاكلها عشان الارض. ما زول انت لما تشاكل الارض انت هتشاكل مع منو؟ هتشاكل مع ارض ده ما انت مشاكل مع زول الطرف في النزاع وده كلام واضح. انا ما شايف انه ده فيه خطر. نفس حاجه ادوار وده كلام اللي انه شنو مرات لما نجي يتهموا كير يقول انه كير منحاز لقبيله بتاعه بعدين في ناس هيعملوا ازعاج. استوائيين ده ما رفضوا لبونج لجوري ده كتبوا ورقه مين سنه اللي فات ما دايرين لبونج ده يجي. كير ما جاب لبونج ده يس مش زول بتاع كير وجاب لبونج ده. طيب ليه كير ما سمع للناس بتاع ايسترن ايكواتوريا اهل بتاعي ده ليه ما سمع له؟ ده نفس حاجه احنا نسال نفوسنا احنا يا جماعه قضيه زي ده احنا ما نحله لما شنو يعني لما يوجع عليك انت داير انك يحلوا حقك ده ولما زول ثاني ده يكورك انت تقول لا نازل قبلين وده يا كلام ده خطا الكبير. جونسون اولين صح جونسون اولين هو he made it clear yes I was fighting for the land. لما هو قال I was fighting because of the land he was not fighting the land itself that he is fighting for. He was fighting that person who is actually claiming that land belonged to him. So كلام اللي انه مثلا يجي يقول لك يا اخي زول ده خطر وزول ده عمل يا اخي في ناس بيقولوا يا اخي زول ده قتل ناس في على النيل زول ده عمل منو ما قتل؟ كير ده اكبر قتل جنوبين ده قتل مين بدا ما مرله في 2008 جاء قتل ناس في جوبا ده مش قتل ناس في جاء قتل نوير. هل كير ده هسه ده ملائكه يسي انا انجل ناس يقول لك انه يا اخي جونسون اولين ده دمر بواخر بتاع الحكومه. عجبني قبل يا ايدور يا اخي الجيش بتاع الحكومه كان قاعد يجي ما قاعدين يرموا ناس ببلح ولا بالنبق. دول كان بيضربوا قنابل. Of course I will kick you. You kick me I kick you. Exactly. You shoot me I shoot you. This is war. فدول بيتكلموا شنو؟ when they are saying that يا اخي دوس زول ده متمرد ماليشي وشنو كير ده مكان ماليشي متمرد ضد حكومات بتاع السودان. مين صادق من زمان نميري لحد صور الذهب لحد زمن بتاع اسمه منو ده عمر البشير. دول ما كله ميليشيات دول كانوا متمردين. اي زول عنده حق يتمرد ما دام اصلا عندنا رئيس غبلي رئيس عنصري داير يقسم البلد. عشان كده انا قلت امبارح يا جماعه اول امبارح في الشو بتاعي ولا هم 200 انا قلت يا جماعه مصلحتكم انتوا جنوبيين بالذات في على النيل قبائل على النيل ده واحده بتاعكم مهم جدا. العدو بتاعكم الحقيقي هو سيلفاكير ومعه البولوشن الحاصل في ابر نايل ده. واخواننا هناك الكل قبائل لازم تعرفوا بولوشن ده يا بخليكم بعدين يوم ما عرفتوا بعدين هتجوا تهاجروا للمناطق الثانيه خوفا من شنو انه تموتوا من تلوث. ده يا عدو الحقيقي. احنا ما نتلاعب وثم ثانيين يا اخوي ادوار احنا عارفين ده انه ده اتفاقيه ده تجيب شيطان ولا تجيب شيطان الرجيم ولا تجيب منو يجي يحطوا له بخور الماء ما ادراك ده حاجه بيخص البارتي ده حاجه بيخص البارتي ده. كير ده جاب ناس بتاعه جاب ناس ايمانويل عادل ده جاب ناس في 6 ولايات بتاعه ده بقيه بتاع yes people they don't want them but كير سمع للناس عشان انا يا تيتي ده عشان تكتب كلامك. انا قبل شويه ريسيف كول لما انا نزلت تحت من جوبا انه كير actually he stood on his ground وقف مع اهل بتاعه في ابدان انه قال هو مع الناس ديل and he will not appoint Oleng. So هو قال للرياك انه he will call Riak again. So هينادي رياك تاني عشان هم يجتمعوا. So just اللي انا داير اقول انه في النهايه الكيس ده ما بين ايو ودكتور رياك وحكومه.
وحسب اتفاقيه بقول انه كل زول بيجيب ناس بتاعه. رياض مشار جاب ناس بتاعه. الان داير نقول للحكومه انه يحترموا خيار بتاع رياض مشار. خيار بتاع الباكير هو ما يشتغل شغل بتاع القبليه ويقسم الشعب بتاع جنوب السودان. لو في اخطاء الناس بتاع الولايه ابناء بتاع الولايه ممكن هم يقعدوا تحت لو بيجي في مشاكل بهلوا لانه الدور اللي بيجي ما يجي يشاكل. الحاجه الثانيه عشان ادير اقوله ختام اولن نعم the same is the same اولن انا ما اعرف لكن let us be honest. طبعا انا شايف الناس بتاع الحكومه they are trying to bring justification from anywhere. اولن من 2013 ل 14 ما لهذه الليله ما يستهدف المواطنين بتاع دينكا. let us be honest. اولن شال الناس زي جاب دينكا الناس اللي كانوا في اتار جابهم لورجوك منطقه بتاع شلو والقاعدين في بالي جابهم خطاهم في يونمس. So Yunus Malakal. Online, it did not attack any civilians في Malakal. بس أنا كنت بس نضيف حاجة سريعة عشان ندي فرصة للباقيين. No, أنا actually ما شدي 1 2 minutes or charge 2 minutes because أنا شغال I need to prepare myself. Okay. خلينا من الكلام ده كله. في عذر تاني بيقول إنه زي ما قال أتنويك في التصريح بتاعه في راديو تمازج بأنه يا أخي this online did not actually comply like the way Riyadh did, came to Juba and he's there. So Ulang did not actually take even his forces to cantonment area. My question, Jama, let's be honest here. I'm here not defending Ulang, but Jama, this issue that is happening in this country is concerned us all. Guys? So the question that I want to ask those of Atenuwe, when did the government actually took their forces to go to cantonment area? Government martial forces bitam kullu. This is a question that any Junubi should ask himself. Did the government took their forces actually to the cantonment area? No. Only a few individuals. While Bodudanas, the national security to make sure those people are being disarmed. This is the reality. When we are coming here, we have to be honest with ourselves before we express ourselves. We shouldn't take side. أنا هنا ولا زول بتاع أيو ولا هذا ولا ذاك ولا زول بتاع حكومة. But I'm speaking here, even though I'm opposition, I'm speaking here as a South Sudanese, and I'm seeing that the danger that is going to cause even the Upper Nile. Those tribes in Upper Nile, they need unity. Dinka are neighbors to Maban, and they are also neighbor to Shuluk. They are neighbors to the Nuer and to the rest of the other tribes there, or even Anuak. So, Yama, Kir one day will go. But the Upper Nile will remain there. Those tribes will be there. That's the point that I want to make, my brother Edward, and I don't want to prolong. And I know that you're leaving. And my greetings to the rest of the people. And thank you. Greeting. Thank you. Thank you. Yeah, Kwan? Yes, sir. You know, my brother, I will go to the work in 29 minutes. So. Okay. Yeah. Well, I mean, this thing here is not going to be too long. And I think everybody has said exactly what needed to be heard. But sometimes we just want to add our own flavors or whatever word we chose to represent our opinions. So let me just say thank you for bringing me to your life again, and also thank you to those who are watching. And if you are from a Padang and you don't like what I'm saying, you can get lost because I own this opinion and it's mine and I don't fear it. So let us just be honest, okay? I wrote a comment earlier that the opposing of General Olony, it has nothing to do with a Padang fearing Olony. No. And I told people that Olony have a weapon that he can tear up a Padang within 1 week if he wanted to. In 1 week. It does not even take 2 weeks or 3. In 1 week, he can tear a Padang to places where they've never been before. If he was a bad guy who liked to kill people. But a Padang is the same Padang of 1991. The 1991, it started somewhere else, and then Padang, some of them will become ignorant, and guess what happened? They were the victim of that war. So you create a problem, and then when people retaliate, you cry that I was a victimized, yet you are the one who's creating all this shit. The same things. In 1991, neither the Nuer or the Lama Call did not really initiate anything. It was initiated by this Boer guy, but people don't want to say about it. It was Kwalmanyang initiative because he was so mad that the Lama Call and Riek, they completely divided the SPLA into half. And then he went in and killed those Nuer innocents, and that turned into retaliation from the Law Nuer, and war took place. So what I'm telling to my Padang people is, come, have a common sense sometime.
And the same thing of people of Ruwing. People of Ruwing, they only choose sub-clan. The Nuer and Bantu, there are 7. If they really hate you that much, do you think you can stand your ground with 7 clan versus 2? Really? Obviously not. The same thing in Upper Nile. You only have 2, and you have other 3 or 4, other 4 sub tribe. If you were to go to fight with those people, do you think you can stand your ground? I said this in my video last time. Leave alone the Maban and the Anuak. If the Nuer and the Shuluk say, you know what, let us go and push Maban, let us go and push those Apadang out, they will not do it. Of course they will do it. And even if we go for an election, if the Nuer say, you know what, we're going to elect this Shuluk guy, whether by what do you call it, a fair election, they're still going to win it. So what makes you so ignorant where you don't see all these puzzles? Just because Kir is in power? Is that all you want? Well, guess what? The rest of us are fed up. You can take Kir power all you want, and we will say, you know what, we're going to keep our weapons, and we will fight, and you're going to be the victim of that fight. But what we're saying is we want to be more civilized. It's not about killing you or killing me. Let's talk civilization. People make an argument that Olonyi is not part of IO. Well, if you see the last person Olonyi fought was Tanginya, and I'm sure you remember that part as well. Yes, yes. Tanginya was the last war Johnson Olonyi fought in Upper Nile. And that's because Tanginya want to establish territory, and Olonyi did not want that. That led into fight. And back then, Olonyi was not even an IO. He was just an independent Golwen guy who wanted to fight for his land. But a few months after that, he joined the IO. So people should not mix things up. Olonyi, yes. He joined IO officially. He's officially a member of IO. Right. Well, I mean, they were in process, but at that time when they fight with that, when Tanginya died, they were still in talk. Yes. Olonyi was still independent at that time as well, but they did not really he's not independent. He's part of the IO, part of Riek Machar. This is the letter. They joined the IO. Let me show you the date. That time he's a member of the SLM IO. They joined the Tanginya. I think he has been killed on 2018 or 17. But Olonyi, he joined the IO on the 1st of 7, 2015. 6/15. Okay, so right. maybe I get my fact wrong there. But there were a lot of fear back that time. So this guy here, the fact that he blow off all the heavy machine that he has, well, he was a commander officer, okay. And I give an example that Olonyi was just like those of Peter Gadet. He was just like those of Matthew Puljang when it come to the ammunition he was given to him by the very ignorant guy called Kir. He give those three. Comrade Kwan, I need to give you 1 minute. We can come on Saturday evening. Okay. See if the people need topic to be discussed again. So I remain with less than 20 minutes. I need to close and start driving. Well, let me wrap it up. My Apadang people, if you're still watching, they stop being an ignorant. Okay. By fight, you're not gonna win it. By Montig, you're not gonna win it. By education, you're not gonna win it. Let us be reasonable and let us debate our differences in a good manners. But if you're going to continue to be a hypocrite, let's just say, even down the road, if you're going to continue to treat other people the way you treated them right now, do you think people will support you? They absolutely not support. Even if we have a good government, they will not support you because you showed them how ignorant you are. What I'm saying is, it's not about Kir time. Kir can be in office for 20 years. What's going to happen in 20 years? The same people who hate you 20 years ago, they will continue to hate you because you maintain the hate that you think is good for you. You're hurting us, but you think it's good for you. Well, guess what? You will always pay it back. And you're going to pay it back by all means, whether by vote or you're going to pay it back by war. And the choice is yours. But until then, you're not going to come in here and try to threat us. Olonyi will not be Olonyi will be the governor of Upper Nile, whether Kir appointed him or the peace is broke. He's still going to be the guy in charge in that area. It's just that simple. Thank you, comrade. Yeah, thank you, Brother Kwan. Yeah, thank you, engineer. Thank you so much. Thank you. Yeah, Charles, my brother, I'm running out of time. So, Charles, Charles Daily, I think you have network problem. Charles, are you hearing me, Charles? Okay, Charles, it looks like you have internet problem. خلينا نشكركم مشاهدين بتاعت صوت الشعب، وانا داير نثبت حاجه لكل الناس بتاعت على النيل.
Yes, أنا من على النيل. I'm from Upper Nile. لكن برضو أني هنا لو دايرين ولا ما دايرين أني هنا كشعب بتاع على النيل أنا نكونوا قاعدين في على النيل. أي مشاكل موجود بيناتنا خلونا نتحاور. نينا ممكن نتحاور نشوف الحلول شنو. برضو أنا في حاجة أنا بعرفه كيدول إنه القدام هنا حاجة واحد كشعب بتاع على النيل. لو بقى في حكومة فعلا في جوبا بتطبق القانون وتم تطبيق القانون في على النيل، المشاكل الموجودة كلها بتحل. كل زول هيكون قاعد في المحل بتاعه. السياسيين الموجودين في جوبا ديل هم السبب في خلق عدم الاستقرار الموجود في على النيل الآن. النقطة الثانية داير نوضح للناس برضو لأهالي الشلوك في على بالذات في على النيل إنه ما يفرقوكم. الآن حكومة شغال إنه يحاول يقسم شلوك يدخلوا أجندة بتاعينه ديل قرودير الوقت عشان يقسموا الناس ديل، لكن ده will not. قبل انت ما تفكر بالسلطه او في منصب بتاعك فكر في الناس المشردين. فكر انه الناس الشلوك ديل هم وين؟ ناس ديل وين؟ كلهم قاعدين في مخيمات في ملكال. جزء منهم يال بتاعهم ما مش مدرسه عندهم 7 سنه هسه ماشيين ل 8 سنه. فكر في ناس اللي قاعدين مشردين في مخيمات في خرطوم ولا في كوستي، والناس اللي قاعدين في خرطوم المال لاقين ياكلوا والمال لاقين مدرسه. فكروا في ناس الان القاعدين في جوبا والقاعدين في يوغندا وقاعدين في كينيا وما لاقين انه يلقوا يالو يمشوا مدارس، ما قاعدين ما لاقين ياكلوا. فكر في الناس ديل. في ناس السياسيين ديل القاعدين في جوبا ديل سلفا كير قاعد يستخدمهم عشان مصالحهم الشخصيه. كير بيستخدمهم عشان مصالحهم الشخصيه. ممكن يجي يقسموكم كذلك يقسموا النوير عشان المصالح بتاعهم الشخصيه. يقسموا دينكا طبعا قدر يوحدوا يستخدموا في الناس ديل لانه بيقول لهم البترول وكده، واي زول شايفينه ممكن يختلف بيتغلوا ولا بيقتلوا له. كذلك في مابان هيشتغلوا في الناس ديل. سلفاكير هيشتغل في الناس ديل، هيشتغل في النوير يقسم نوير، هيشتغل في شلوك يقسم مره فاز زي طلع ناس بتاعت ناس داك بيشوب يديهم قروش، هيشتغل في الشلوك برضه يديهم قروش ويقوم يشكل يعني يشاغلوا في بعضهم. لكن انا دايما اقول لكم حاجه، اتذكروا حاجه واحد، كلكم ناس قاعدين في الشو يتذكروا حاجه واحد. all of us we are people of Upper Nile. كلنا انينا شعب بتاع على النيل، كلنا انينا متزوجين فيما بيناتنا. كان دينكا متزوج من شلوك، شلوك متزوج من دينكا، شلوك متزوج من نوير، نوير متزوج من شلوك، نوير متزوج شلوك متزوج من مابان، مابان متزوج من دينكا. انينا ده الوضع اللي انينا عشناه في ملكال. بليز الخطه بتاعت الشيطان بتاع موجود في جوبا انه يقسمكم ويفرقكم والناس ترجع لقبائل. انا ما دايركم تمشي في التجاره. we don't want it. وانا قاعد اطمن الناس سلفا ده بيمشي، سلفا يمشي، سلفا بيمشي، كان الليله ولا بكره السلفا بيمشي ويخلي وراه تاريخ اسود. وكذلك الناس موجودين في استوائيه. سلفا كير شغال قاعد يقسم في مواطنين، وشغال قاعد يقسم مواطنين في بار غزال، وشغال قاعد يقسم مواطنين في جنجوليه، وشغال قاعد يقسم مواطنين في يونيتي ستيت. So let us come together. Let us come together and remove this evil government in the Republic of South Sudan. سلفا كير يمشي عشان يجي حكومه مدنيه اللي بتلم الجنوبيين في محل واحد، الحكومه اللي بتجيب كل الناس في محل واحد، كلنا كابناء بتاع جنوب السودان. الان الحاجه الثانيه برضو اننا داير نقول في بعضنا برضو انه انتوا لتعلموا كلكم المنصب بتاع على النيل ده منصب بتاع ايوه ده جاب اولن اننا ما عندنا فوق شغل. ايوه ده جاب زول ثاني ما عندنا شغل. ايوه جاب نوراوي جفنر ما عندنا مشكله. الشغل ده ايوه يجيبوا زول بتاعهم، لكن ما في زول يجي تستخدم قبليه وتحاول تقول يا اخي ما يجيبوا زول بيكوز انينا كده. ده اللي انا داير اقوله للشعب بتاع على النيل. Charles Etaili, actually I'm out of time, but let me give you 1 minute, Charles. My brother, I'm so sorry. Really, I'm supposed to prepare myself. Yeah, فضل Charles. You need to go to work. Nobody's gonna pay us. So thank you very much for giving me this opportunity. Yeah, can you hear me? Okay. Yes. Thank you very much. Yeah, I'm hearing you. I appreciate your time and for coming and at least talk about our Upper Nile State problem. And all I appreciate those guests who spoke ahead. Anyway, Comrade Edward and the viewers of the Voice of the People Forum. Salva Kiir is stand on his position. We, the IO, stand on our position.
Olonyi is the governor. Those who want to divide the people of South Sudan. If Salva Kiir is ready to say that this country is a Dinka kingdom, as he said, or their members are saying, we say no. It is a South Sudan nation. It's a South Sudan nation that unites all of us. We don't hate anybody. But it is time for people of South Sudan not to say that it is Upper Nile problem. It is a South Sudan problem. Salva Kiir must go now. Salva Kiir, I will give you illegally because of the agreement. Yes, exactly. He's illegitimate. Why is he making this? Fadia Maflo, where about the Catalonas? Other people reacted for self-defense. So Hiloma Gali Kalas, Dr. Riak Fijuba Kalas, he can do all of what be Jerry Bowen. Salva Kiir should know this. When he's criminals, Gali, Kalinas Jafi Juba. Olon, you'll never go to Juba. Olon, don't even go to Juba. Send you just cheap chances, Keluramuli inauguration to Olon be the state. And honestly, Edward, the area that's supposed to be even protected, you the viewers, is supposed to be the Fashoda kingdom. In South Sudan, yes. They should be given a status, a special status as a kingdom. So, it should come on, the leader would tell them, Akil de Bikalaso, Suhol de Bikalaso, Salva Kiir Bikalaso. Like your Cholo kingdom and your Cholo tribe and your identity will never get finished. And as any other South Sudanese. So, Edward Titarakuro, we need to stand firm. Our IO members need to stand firm and say, Dr. Riak, this is our position. You stay firm and we are behind you. Period. Thank you. Viva IO. Viva Dr. Riak. Viva General Olon. Viva the people of Upper Nile. Thank you. Thank you. Thank you so much, CD Charles. Shukran jaziran. Thank you for coming. وخلونا أنا بختم الشو and I will see if لو ناس دايرين يناقشوا we can talk. I see again, but actually in the show بتاعنا يوم الثلاثاء يوم الاثنين on Monday we are going to host again Comrade General Ian Masio, Ambassador Emmanuel Ejawin, and Ustaz Safi Dengdi de York. We'll continue on our topic, Alanena Bednakash, now the second part 2. And also, I will see if there is important, I will come live also on Saturday and talk about that issue again, inshallah. But Fini High under the Kula Shabita, Alanil, we are one people. Anina Kula Shab Wahid, Gardner fi Mahal Kula Sawa, Ukula Nakuna Mudzawijin. Al Karahia, Ma Birdim. Al Kataloni Nakuna Nagasim al Wilada, if Fertugu, Lazim Fertugu Besalam, because we will still. أنينا نكون قاعدين في نفس المكان لكن ما في زول يقسم على النيل. It will remain one place. المشاكل اللي فيه بحلو. البيت الواحد قاعد يكون فيه مشاكل. أي بيت فيه مشكلة فوقه لكن الناس بتقعد تحت وبحلو. ما قادرين نحل لأنه سلفاكير ما عنده وما داير المشكلة دي يتحل. That's why we don't want to actually to contribute in solution. لكن أنينا ده كله بتتحل. دايرين شعب ما الناس ما تدخل الكراهية فيما بيناتهم. وكقبائل. We need to keep our unity. بتربطنا علاقات اجتماعية قوية، بتربطنا علاقات بتاع الدم، بتاع النسابة، كلنا كقبائل الموجود في على النيل. سياسيين ديل ما يقسموا ناس. ربنا يبارك فيكم، ربنا يبارك في على النيل. And إن شاء الله we'll meet on Saturday. or لو أننا ما لقينا ما قدرت أجي يوم السبت، أننا we'll meet on أننا بنتلاقى يوم الاثنين. But I will try to come on Saturday again and we talk about the issue. Thank you. نشكر المشاهدين ونشكر كمان الناس اللي داخلوا. ربنا يبارك فيكم و God bless South Sudan. منبر صوت الشعب، الرأي والرأي الآخر، شعب واحد ووطن واحد. جمهورية في عدالة ومساواة، منبر صوت الشعب، منبر صوت الشعب.